بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم من هنا من أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في خامس أيام هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة، حيث ينطلق في هذه اللحظات وفي هذه الأثناء على الهواء مباشرة هذا الشوط الأول الرئيسي، الشوط الأول الرئيسي للقاية البكار. وبرنامجنا الصباحي لهذا اليوم هو عبارة عن إقامة 23 شوط للفترة الصباحية، بينما سنشهد في تمام الساعة 1 من ظهر هذا اليوم إقامة أشواط الرموز الفضية لسن الجذاع لهجن أبناء القبائل، متمنين التوفيق والناموس لجميع المشاركين. هكذا مشاهدينا الكرام أيها الأعزاء ينطلق شوط النيسان بترول ستيشن الإكس إي من مسافة 6 كيلومترات، شوط خاص بالإنتاج والشوط الرئيسي للإنتاج والمنتجين، والأربعة أشواط الأولى لفئة الإنتاج والمنتجين وخاصة بالإنتاج. نتمنى التوفيق للجميع، حيث ينطلق هذا المهرجان السنوي الكبير، مهرجان سمو الأمير الوالد بالدعم السخي والكريم والتوجيهات السامية من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، داعم هذه الرياضة العربية الأصيلة الذي في عصره وصلت إلى القمم من الأصالة ومن الدعم اللامحدود، من الجوائز العينية والنقدية، وأيضا بمتابعة إخواني في اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. أيها الأعزاء، مقدمة الشوط ومن تحتل المركز الأول فزعة لخليفة بن علي بن حمد العطية، تفزع فزعة على مقدمة الشوط. ننتقل إلى المركز الثاني، وصلة جميلة لحمد بن محمد بن نايفة الهاجري، يقدم جميلة على المركز الثاني. ننتقل إلى المركز الثالث، ومن تتقدم على المركز الثالث يصل الشعار البرشلوني، تصل سمحة تعود ملكيتها لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي، يقدم لنا اليوم شعار البشاير على ظهر سمحة. دور المركز الرابع، ومن تتقدم بغداد، تصل بغداد لسالم بن صقر بن سالم بن راشد المريخي مع المركز الرابع. ننتقل إلى المركز الخامس، تصل تخدير لحمد بن ناصر بن راشد بن مقارح. هذا هو نداءنا الأول مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم. فزعة على المركز الأول، فزعة العطية على الصدارة، هذه فزعة. والنيسان بترول الستيشن يراعي فزعة. ناموس المهرجان سمو الأمير الوالد غير اليوم، غير ناموس تاريخي للفائزين. لمن النيسان بترول؟ لمن الناموس؟ أيضا مادة الزعفران جميل الرائحة طيب اللون، ستوشح وستكرم وتدهن به الذلول الفائزة، ويدهن أيضا رأسها وهامتها. الله، مثل ما قال الشاعر قد يتشوش الريح الزعفران باقي نذره من العام في عذنونها. نتمنى التوفيق للجميع. ما زالت فزعة على المركز الأول على صدارة الشوط مع ساعات الصباح الباكر، شوط الغلس، شوط الفجر يا مضمرين قبل أن تشرق الشمس. لمن ناموس هذا الشوط الغالي؟ لمن الناموس؟ الله يا سلام، هذه فزعة على المركز الأول على صدارة الشوط، تعود ملكيتها لخليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الأول، جميلة مع المركز الثاني، حمد بن محمد بن نايفة. دور المركز الثالث، سمحة لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي، يقدم لنا سمحة على المركز الثالث. المركز الرابع بغداد، من الجانب الآخر تتسلل سالم بن صقر المريخي. هالروضة راشد يصلون مع المركز الرابع وينتقلون إلى المركز الثالث. العودة إلى فزعة وخليفة بن حمد العطية، خليفة بن علي بن حمد العطية
العطية يقدم لنا فزعة على المركز الأول، جميلة لحمد بن محمد بن نايفة مع المركز الثاني. بغداد تتسلل، بغداد تنتقل بغداد إلى المركز الثالث، سالم بن صقر بن سالم المريخي. بينما المركز الرابع هنا سمحة لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. دور المركز الخامس. أول نداء لمن تصل وحيشة لمحمد بن سعيد بوضحى المري مع المركز الخامس. يلا يا ابو وضحى، نتمنى لك التوفيق ولإخوانك. تصل في هذه اللحظات وحيشة، تنطلق العصاقوس مع المركز الخامس. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم، ونقترب من لوحة الكيلو. وين يا مضمرين؟ غادرنا لوحة الثلاثة وفي اتجاه أو نقترب من لوحة الثلاثة كيلومترات يا مضمرين. الله يا سلام، فزعة العطية مع المركز الأول، ولكن بغداد سالم بن صقر المريخي مع المركز الثاني. دور المركز الثالث، جميلة لحمد بن محمد بن نايفة مع المركز الثالث. وهنا تنطلق سمحة لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي مع المركز الرابع بالشعار البرشلوني. يلا يا ابو عنزان، ركز، في التركيز مطلوب. المركز الخامس وحيشة عند بوضحى، تتقدم وحيشة وتنطلق لمحمد بن سعيد بن محمد بوضحى المري. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء. هناك أسماء لم يحن موعد دخولها إلى دائرة النداء والإذاعة. تقترب المتحدة لعلي بن راشد بن حمد آل بريس من دائرة النداء. وأرى أيضا هجوم من الشاذلية، مسعود بن ناصر بن سالم المكسور. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، أيها الحفل الكريم. أيضا تخدير لحمد بن ناصر بن راشد بن مقارح، قادمة لا محالة. العودة إلى مقدمة الشوط، العودة إلى المركز الأول، إلى صدارة الشوط. ما زالت فزعة تقوم بدور كبير اليوم، تقوم بأيضا متحملة مسؤولية قيادة هذا الشوط، متحملة مسؤولية قيادة الشوط. بن نايفة قادم، بن نايفة واصل، الشعار الأبيض والأسود، الشعار السداوي الخطير مع المركز الثاني. ولكن فزعة العطية انطلقت. علي بن حمد العطية، خليفة بن علي بن حمد العطية يقدم فزعة الكيلو ونصف الكيلومتر الأخير. فزعة يا فزعة. النساء بترول ستيشن انطلقت فزعة وتحركت جميلة اللي جميلة في كل شيء. ولكن فزعة جرت الشوط فزعة لتفتتح 1200 متر الأخيرة مع فزعة العطية. خليفة بن علي بن حمد العطية يقدم فزعة على المركز الأول. 1200 متر. روح يا العطية، روح للنيسان بترول، روح لناموس الإنتاج. بن نايفة قادم، أحد الداعمين للإنتاج مع المركز الثاني. وصلت المتحدة علي بن راشد بن حمد آل بريس مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل فيه وتتقدم لؤلؤة عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، يصل المشاغب مع المركز الرابع. والمركز الخامس أيضا تنطلق في المركز الخامس الشاذلية، مسعود بن ناصر المكسور. عودتنا إلى فزعة، قامت راس وبتنهي الشوط راس. 800 متر أخيرة. الله، والعصا في الابطان، والعصا قوس. يلا يا العطية، يلا يا راعي فزعة، خلها تروح للنيسان. انطلقت فزعة، طارت فزعة. سلام يا فزعة سلام. السبوق تشد الانظار والتل معلوق مثل ما تل المعاليق. برق له سنة مثل مروح الجزيرة، مخلات الطروق لارتفع صوت الجماهير والشوط انحنى. سلام يا فزعة سلام يا العطية سلام. تلت النيسان بترول ستيشن، تلت سويك النيسان اليوم، تلت الزعفران، تلت الناموس. تستاهل يا راعي فزعة، تستاهل الناموس. أسعد الله صباحك ورد، صباحك فزعة، صباحك نواميس. وسلام يا الريان سلام يا العطية سلام. قامت راس فزعة وتلت النيسان بترول في مهرجان سمو الأمير الوالد، في المهرجان الغالي تنتزع هذا الناموس الغالي. سلام يا فزعة سلام. تهانينا والناموس لخليفة بن علي بن حمد العطية. المركز الثاني وصلت جميلة، حمد بن محمد بن حمد بن نايفة. المركز الثالث
المركز الثالث وصلت لؤلؤة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. المركز الرابع، المركز الرابع المتحدة لعلي بن راشد بن حمد آل بريس. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت الشاذلية مسعود بن ناصر بن سالم المكسور. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. إذن فزعة تحقق الناموس وتنتزع سيارة النيسان بترول الستيشن وناموس الإنتاج العطية. وهنيك على امتلاك الإنتاج الطيب اليوم. 9 دقائق 8 ثواني 26 جزء من الثانية، توقيت مميز يسجل مع فزعة في هذا الصباح. تهانينا والناموس لخليفة بن علي بن حمد العطية. المركز الثاني جميلة 9 دقائق 10 ثواني 41 جزء من الثانية. تهانينا لحمد بن محمد بن نايفة الهاجري. المركز الثالث، المركز الثالث وصلت لؤلؤة لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا وناموس لجميع الفائزين. الشوط الأول الرئيسي للقعدان الإنتاج يستعد للانطلاق، ويستعد أيضا زميلي مطلق العنزي ليواصل التعليق على الشوط القادم. شكرا محمد بن بريك المري. أيها الإخوة المتابعون المشاهدين الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أحييكم أنا بدوري في هذه الانطلاقة الصباحية صباح الأربعاء 22 من يناير عام 2020، حيث نتواصل في الأسبوع الأول ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير لسباقات الهجن العربية الأصيلة على سيف حضرة صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. تتواصل الانطلاقات الصباحية في هذا اليوم الخاص بهجن أبناء القبائل وسن الجذاع من مسافة 6 كيلومترات. فازت قبل لحظات فزعة بشعار العطية محققة ناموس الشوط الأول الرئيسي ومنتزعة أول الأشواط الصباحية الخاصة بالإبكار. طبعا أشواطنا الأربعة كما أسلف زميلي محمد بن بريك أشواط خاصة بالإنتاج. الشوطين الأولين لهما سيارات، وهذا هو شوطنا الأول الرئيسي. انطلق قبل لحظات وقبل تقريبا دقيقة و40 ثانية في هذا الصباح الجميل. شوطنا له سيارة تويوتا لاند كروزر بيك أب لصاحب المركز الأول، جوائز نقدية قيمة إلى المركز العاشر. متمنين للجميع التوفيق إن شاء الله. نبدأ مع المركز الأول. نعلن حضور جمران على المركز الأول شعار الزقيبة مع مقدمة الشوط. المركز الأول وراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري مع مقدمة الشوط. المركز الثاني مرحبا بهذا الشعار، مرحبا بهذا الشعار وبراعي الشعار، ومرحبا براصد اللي يحتل المرتبة الثانية شعار بوشارب الذي ينطلق في المركز الثاني. علي بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب على المركز الثاني. شوفوا على الكادر الفوقاني يحمل شعار واسم ما شاء الله لقطة ولا أروع من المخرج المميز لراصد اللي يحتل المركز الثاني، وعليه عليه الرقم 2 ومخرجنا المميز اليوم المبدع دائما أحمد الحمادي. المركز الثالث ينطلق الشعار الشطرنجي على المركز الثالث، واعتقد رقم 17 اعتقد من واقع الشعار شعار بن مقارح على المركز الثالث. المتحد صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح
مع المركز الثالث. المركز الرابع رقم 4 وهذا زعفران عبد الله بن عامر بن سعيد المشايخي القادم من سلطنة عمان على المركز الرابع. والمركز الخامس، المركز الخامس شعار المهندي، شعار المهندي على المركز الخامس. وهذا الخور فيصل بن علي بن عبد الله المهندي على المركز الخامس، ينطلق بخامس المراكز. شوفوا المركز السادس، هذا الشعار فزعة، شعار فزعة. شوفوا في المركز السادس على الشعار العنابي وحرف كي على الشعارة والرقم 7 واسم المركز السادس. هذا هو ضرغام وشعار العطية، شعار العطية. على كل حال نعود إلى المركز الأول، إلى صدارة ومقدمة الشوط. الكل يبحث عن تحقيق الناموس، وهذه الأشواط الخاصة بالإنتاج لها مراقبة خاصة، لها متابعة خاصة، لها برستيج خاص في عالم السباقات الهجن، ويهتم ملاك الهجن بهذه الأشواط الرئيسية. طبعا الأشواط الأولى في كل مهرجان لها اهتمام خاص، ولكن أشواط الإنتاج غير، ناموسها غير، وفوزها غير، وطعمها غير عند الفائز بالمركز الأول والحاصل على نقطة وعلى ناموس وعلى سيارة وعلى زعفران. الله يوفق الجميع. على كل حال ميدان الشحانية الكل فايز، كل من يشارك بميدان الشحانية فايز، وكل من حضر إلى دوحة الخير فايز إن شاء الله. على كل حال نعود إلى المركز الأول، نعود إلى الصدارة، نعود إلى المركز الأول. شعار الزقيبة. على المركز الأول شعار الزقيبة ينطلق بالمركز الأول، يبحث عن تحقيق الناموس. شعار مميز في صدارة ومقدمة الشوط، وهذا جمران راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري مع مقدمة الشوط. لكن المركز الثاني راصد، ايش اسمه وشعاره معروف من خلال الإنجازات التي قدمها راصد في مسيرة رياضية حافلة. علي بن محمد بن علي بن سعيد مشارك، وترشيح المخرج أحمد الحمادي، ترشيح الحمادي على هذا البطل اللي يحتل المرتبة الثانية. حط ترشيحه معك يا الحمادي. على المركز الثاني ينطلق راصد بشعار مشارف مع المركز الثاني. خلونا نشوف الشعار الشطرنجي المنطلق على المركز الثالث. وهذا خطير، شعار بن مقارح، صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح ينطلق مع المتحد. على المركز الثالث المركز الرابع يتقدم شعار العطية اللي أعلناه قبل لحظات عند المركز السادس، وخطير والله أيضا خطير، خليفة بن علي بن حمد العطية. والمركز الخامس من شعار قادم من المملكة العربية السعودية، من السعودية قادم. مرحبا بالأشقاء، مرحبا بالأصدقاء، مرحبا بكل الحاضرين في ميدان التحدي. عندنا محسن بن عبيد بن راشد آل فهيدة المري شعار بن بعيران. المركز السادس خلونا نذيع شعار زميلنا بن مقارح، وهذا هو الحقيق. على المركز السادس سالم بن ناصر بن راشد بن علي بن مقارح. يلا اعلناك بالمركز السادس، تقدم. خلونا عند المركز الاول. هدي اعصابك يا ابو علي، هدي اعصابك، الامور مستقرة، اطمئن حتى هذه اللحظة. لا يروح ترشيحي الحمادي. يا سلام، 1200 عن خط النهاية، عن خط النهاية، عن الناموس. تويوتا لاند كروزر بيك اب، اخر موديل يا ابو شارف. يا سلام، ارى الاعين تراقب هذا الشعار. الكادر الفوقاني لوحدك يا راصد، تكفى يا راصد. الناموس غالي، اللحظات الحاسمة. دخلنا اجواء الكيلومتر الاخير، العطية قادم. وشوفوا ايضا شعار الشراب، والله العظيم خطير. اللي بالمركز الرابع
خطير خطير، لكن راسد قف يا راسد، قف يا راسد، قف يا راسد. يا سلام يا سلام، اللحظات الأخيرة يا راسد يا راسد يا راسد يا راسد. الشراب العطية بياخذ القعدان كما أخذ الكار قبل لحظات. يا سلام، راحت السيارة يا راسد. إذا قضى الله فاستسلم لقدرته، ما لامرئ حيلة فيما قضى الله. تمنينا ولكن حقق العطية باللحظات الأخيرة. العطية مع ضرغام حقق الابكار وحقق القعدان في ناموس، ولا أروع لشوطين رئيسيين متتاليين مع هذا الصباح. جود مورنينج للعطية، جود مورنينج لصاحب ضرغام الذي حقق ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس. المركز الثاني راصد لعلي بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. المركز الثالث عندنا الكايد لعلي بن راشد بن سعيد البريسي المري. المركز الرابع معاهد لحمد بن محمد بن علي الشراب المري. المركز الخامس ولا الرابع؟ المركز الخامس المتحد صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح. متابعينا مشاهدينا الكرام، على الهواء مباشرة نزف ناموس آخر في صباح هذا اليوم بعد فوز فزعة في الشوط الرئيسي الأول، وهذا ضرغام يحقق ناموس الشوط الرئيسي الأول الخاص بالقعدان. 9 دقائق 9 ثواني 74 جزء من الثانية. تهنئة لخليفة بن علي بن حمد العطية على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني هذا قعود بوشارب، 9 دقائق و10 ثواني 88 جزء من الثانية. الراصد لعلي بن محمد بن علي بن سعيد بوشارب. تهانينا والناموس. المركز الثالث الكايد للسيد علي بن راشد بن سعيد آل غريس المري، 9 دقائق و12 ثانية و50 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لكل الفائزين. تهنئة لشعار العطية على تحقيق الأشواط الرئيسية الأولى الخاصة بالإنتاج وفوزه بسيارتين في هذا الصباح في الأشواط الرئيسية. بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله دائما وابدا نستعين. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. على بركة الله ينطلق شوطنا الثالث للإبكار الإجذاع الإنتاج، ومن مسافة 6 كيلومترات انطلقت هذه الأسماء واندفعت هذه الشعارات على أرضية هذا الميدان. نتقدم مباشرة مع المركز الأول، البداية والصدارة من تحت المركز الأول. هنا المركز الأول هنا ظن خليفة بن علي بن حمد العطية من يتواجد هنا على أول التحديات. من يتقدم مع البداية المركز الثاني تصل في هذه اللحظات وتنطلق على ثاني الأسماء من تندفع بهذا الشعار المميز وبهذا الأداء الكبير. من تتواجد على ثاني الأسماء ضبا حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري، تسللت إلى المركز الأول واختطفت الصدارة. المركز الثالث هنا على ثالث الأسماء الظبي عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري، يتقدم في هذه اللحظات مع الظبي على ثالث الأسماء. المركز الرابع، رابع الأسماء ورابع التحديات،
المركز الرابع شقرة جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي يتقدم مع المركز الرابع مقدما لنا شقرة في هذه اللحظات. المركز الخامس هنا من تتقدم مع المركز الخامس هنا هوايل حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق يتقدم في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة المنطلقة في هذا الشوط، شوط الإجذاع، شوط الإنتاج، شوط الإبداع والإمتاع. أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. هنا ضبا مع المركز الأول، حمد بن سهيل بن عبد الهادي بن حفار المري يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني تتواجد على ثاني الأسماء ظن مع المركز الثاني بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع المركز الثاني مقدما لنا ظن على ثاني التحديات. المركز الثالث الظبي مع المركز الثالث بشعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري يتقدم مع المركز الثالث. المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات، وصلت في هذه الأثناء. هنا تتقدم شقرة جابر بن بخيت بن ثويني الجربوعي المري، ولكن الغزيل غيرت مع المركز الرابع هنا بشعار سعيد بن عبد الهادي بن حمد الغفران المري يتقدم مع المركز الرابع، يتقدم مع الغزيل في هذه اللحظات. المركز الخامس هنا الصعاق، هنا هوايل تتقدم بشعار الصعاق حسن بن محمد بن راشد بن محمد الصعاق يتقدم في هذه اللحظات مع هوايل. ولكن متابعينا الكرام أعود مع المراكز المتقدمة، أعود مع المركز الأول، أعود مع التغيير الذي طرى وجرى من قبل الظبي انطلقت بشعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري يتقدم في هذه اللحظات مع الظبي على أول المركز الثاني. حذاري من هذا الشعار، حذاري من ظن من تحتل المركز الثاني. هنا بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث وصلت في هذه اللحظات، وصلت الغزيل مع المركز الثالث بشعار سعيد بن عبد الهادي بن حمد الغفران المري. وصلت الأسماء، وصلوا المنتجين، وصلت الشعارات في هذه اللحظات. بروق هنا بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل يتقدم مع بروق على رابع المركز الخامس الواعية جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري يتقدم في هذه اللحظات هنا مع الواعية. هنا في شوط الانتاج، شوط الامتاع. الله ولكن متابعينا الكرام الظبي لا زالت مسيطرة تمام السيطرة، وكل السيطرة على المركز الأول. الله يا الظبي بشعار عبد الله بن سعيد بن محمد بن سعيد المري يتقدم مع المركز الأول، يتواصل مع الظبي. ولكن الغزيل مع المركز الثاني سعيد بن عبد الهادي بن حمد الغفران المري. وصل القمرة، وصلت بروق مع المركز الثاني، غيرت واحتلت ثاني الأسماء بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل يتقدم مع المركز الثاني. المركز الثالث الواعية وبن هوبش يتقدم مع المركز الثاني، يتقدم مع الواعية جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري. المركز الرابع هنا شعار الغزيل سعيد بن عبد الهادي بن حمد
غفران المري وصلت في هذه اللحظات مع المركز الخامس الشاهينية بتال بن سالم بن محمد آل فهيد المري، وأيضا يصل شعار محمد بن سعيد بن سالم آل فهيد المري. هلا يا هلا، هلا يا مرحبا من تتقدم مع المركز الخامس، ولكن بن هوبش غير مع المركز الأول. الواعية غيرت مع أول الأسماء هنا بشعار جابر بن علي بن هوبش المري يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع البداية 1200 ما تبقى عن خط النهاية. بروق مع المركز الثاني، بروق على ثاني الأسماء هنا بشعار عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل يتقدم مع المركز الثاني مع ثاني الأسماء. المركز الثالث تتقدم على ثالث الأسماء هنا الشاهينية بتال بن سالم بن محمد آل فهيد المري، ولكن هلا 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 ظلت هلا بشعار محمد بن سعيد بن سالم آل فهيد المري. وايضا تتقدم هنا في هذه اللحظات، هنا تتقدم مشهورة غيرت وانطلقت مع المركز الاول، غيرت وانطلقت مع الصدارة هنا في شوط الانتاج، شوط الاجذاع. مشهورة غادرت مع المركز الاول. محمد بن سعيد بن عبد الله المري يتقدم وينطلق مع المركز الاول هنا في الامتار الاخيره، ولكن وصلت في هذه اللحظات، وصلت بروق، وصلت الشاهينية مع المركز الثاني بتال بن سالم المري. مشهورة والشاهينية الامتار الاخيره، اللحظات الاخيره، ولكن الشاهينية غيرت مع المركز الاول هنا بتال بن سالم بن محمد آل فهيد المري. انطلق مع المركز الاول. بن حران على اول الاسماء اندفع مع الناموس. الله يا الشاهينية، سلام يا بن حران، سلام يا بن حران، سلام. تهانينا والناموس لمالك الشاهينية بتال بن سالم بن محمد آل فهيد المري. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. سلام يا بن حران، سلام. تهانينا والناموس المركز الثاني. مشهورة محمد بن سعيد بن عبد الله المري المركز الثالث. بروق عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل المركز الرابع. الواعية جابر بن علي بن حمد بن هوبش المري المركز الخامس. ريم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. إذا متابعينا الكرام شاهدنا شاهينية وشاهدنا بن حران، من قدم لنا الشاهينية بتال بن سالم بن محمد آل فهيد المري، ونهني راشد بن حران المري على هذا الفوز والانتصار. التوقيت الزمني 9 دقائق 16 ثانية 84 جزء من الثانية. توقيت الشاهينية الحاصلة على المركز الأول. المركز الثاني مشهورة محمد بن سعيد بن عبد الله المري. التوقيت الزمني 9 دقائق 17 ثانية 14 جزء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. بروق عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل 9 دقائق 19 ثانية 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين، وانقل الكلمة لمحمد العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات والتحديات من هنا من أرضية ميدان الشحانية في منافسات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد يحفظه الله ويرعاه. تنطلق تحديات سن الإجداع وأشواط الإنتاج والمنتجين على بركة الله. مشاهدينا الكرام، ينطلق هذا الشوط، شوط خاص بالقعدان. نتابع هذه الأسماء،
نتابع هذه الشعارات المتواجدة والمنطلقة في يوم الإجزاح، يوم الابتاع. نبدأ مع البداية هناك والصدارة مع مرعوب. طالب بن فرج بن محمد بن مشروم يتقدم على أول المراكز، بينما أتابع ثاني الأسماء يصل وافي. خليفة بن علي بن حمد العطية المتواجد مع ثاني المراكز، بينما القادم هنا مضرب مع ثالث الأسماء فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. يتقدم هنا أبو مبارك مع تواجد شعاره وانطلاقة مضرب مع ثالث المراكز، بينما رابع الأسماء خطام حمد بن سعود بن ناصر العجمي شعار الفهادي القادم من ميدان الشهيد. ترحيبنا دائما بالضيوف، بكل القادمين، بكل المتابعين، بكل المتواجدين هنا على أرضية ميدان الشحانية. بينما خامس الأسماء هنا القادم الفايز علي بن سالم بن راشد النشيرة متواجد مع خامس المراكز مشاهدينا الكرام. ولكن أتابع الحنيش محمد بن سعيد بن محمد وضحى يتقدم مع الحنيش، يغير إلى خامس المراكز في هذه اللحظات. هذه الأسماء الخمس الأولى المنطلقة في هذا الشوط، ولكن العودة هناك مرعوب على الصدارة، مرعوب على مقدمة الشوط. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم يتقدم على البداية والصدارة، بينما أتابع من الجانب الآخر هناك وصل وافي خليفة بن علي بن حمد العطية القادم مع ثاني المراكز، وشعار بن حباب متواجد مع مضرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري متواجد مع هذا الانطلاق. وثلاثية على البداية، ثلاثية في الصدارة مشاهدينا الكرام في هذا التحدي، في هذه البداية القوية. ولكن هناك الأسماء قادمة. أتابع الحنيش محمد بن سعيد بن محمد بن وضحى يتقدم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. هنا وصل خطام حمد بن سعود بن ناصر العجمي يتقدم في هذه اللحظات، القادم مع خامس المراكز. مشاهدينا متابعينا الكرام هذه الأسماء الأولى في أشواط الإنتاج والمنتجين مشاهدينا الكرام. ولكن العودة مع مرعوب هناك على مقدمة الشوط. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم مع البداية والصدارة ينطلق مشاهدينا الكرام، يحمل أيضا هذا الاندفاع على البداية والصدارة. الله مرعوب. وهناك أتابع وافي خليفة بن علي بن حمد العطية القادم مع ثاني المراكز، ومضرب يا بن حباب هنا متواجد مع ثالث المراكز فهد بن مبارك بن راشد الحباب يتقدم مع ثالث المراكز. بينما أتابع شعار الفهادي بدأ بالاقتراب، بدأ بالتغيير، القادم مع رابع المراكز خطام حمد بن سعود بن ناصر العجمي يصل في هذه اللحظات، يتقدم مع رابع المراكز وخامس الأسماء. وصول من الحنيش محمد بن سعيد بن محمد بوضحى قادم مع تواجد الحنيش مع خامس المراكز في هذه اللحظات. ولكن أرى الشعارات القادمة والمتواجدة في هذا الشوط بدأت بالاقتراب، الكل يريد الناموس، ولكن هناك مرعوب على الصدارة يقود هذه الأسماء منذ البداية. الله يا بن مشروم ركز وتابع هذا التقدم هنا مع مرعوب. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروم، ولكن بن حباب قادم مع مضرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. الله يا وافي. العطية هناك من الجانب الآخر يقدم أيضا وافي خليفة بن علي بن حمد العطية. ولكن الله الفهادي قادم في هذه اللحظات يتقدم مع خطاب
محمد بن سعود بن ناصر العجمي. ركز يا طالب مع هذا الأداء وتواجد خطام القادم في هذه اللحظات. الله الله الله. وهنا خامس الأسماء وصل الحنيش محمد بن سعيد بن محمد بن وضحة يتقدم في هذه اللحظات. الله يا الأسماء، الله يا الشعارات، ولكن العودة إلى البداية، إلى الصدارة. مرعوب على البداية، مرعوب على مقدمة الشوط. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروب. الله يا بن حباب، يشكل الخطر، يشكل الخطر. 1200 ما تبقى عن خط النهاية. مضطرب مع ثاني المراكز فهد بن مبارك بن راشد. الحباب هنا قادم مع انطلاقة مضطرب. ثالث الأسماء وصول من خطاب محمد بن سعود بن ناصر العجمي. ولكن شوف القادم وصول من الحنيش محمد بن سعيد بن وضحة. الله الله، الأسماء قادمة، الشعارات هنا. متابع مسعف علي بن ذهب بن ناصر بن علي الهاجري. وهنا رعد قادم لحمد بن راشد بن علي آل بريس المري يتقدم في هذه اللحظات. ووصل القايد راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة القادم في هذه اللحظات. الكل قادم مشاهدينا الكرام، ولكن العودة إلى البداية. مرعوب على الصدارة، على مقدمة الشوط. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروب. الله يا مرعوب، الله يا مرعوب. هنا ينطلق في البداية والصدارة، ولكن بالحباب قادم مع مضرب فهد بن مبارك بن راشد الحمام الهاجري. الله الله الله، ولكن الحنيش هنا شعار بوضحة، ولكن غادر مرعوب بناموس هذا الشوط. قام الشوط راس وانهى هذا الشوط راس. الله يا المشروب، الله على هذا الاداء والانطلاق الممتاز. طالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروب هنا مع مرعوب ينتزع ناموس هذا الشوط. تهانينا والناموس للمشروب على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل الحنيش محمد بن سعيد بن محمد بن وضحة، بينما وصل في ثالث المراكز الكايد راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. ورابع المراكز كان الوصول من مضرب فهد بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. وخامس المراكز وصل رعد حمد بن راشد بن علي آل بريس المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام. تابعنا مرعوب من استطاع أن يخطف ناموس هذا الشوط ليهدي المشروب ناموس صباحي مميز في أشواط الإنتاج والمنتجين. هنا مرعوب ولحظة وصوله إلى خط النهاية معلن هذا الفوز والانتصار ب9 دقائق 19 ثانية 34 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لطالب بن فرج بن محمد بن فهيد المشروب على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز الحنيش ب9 دقائق 21 ثانية 93 جزء من الثانية. التهانية لمحمد بن سعيد بن محمد بن وضحة المري على حصول الحنيش على المركز الثاني. بينما وصل في ثالث المراكز مشاهدينا الكرام وصل الكايد ب9 دقائق 24 ثانية 15 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لراشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام في رابع أشواط هذا الصباح. تهانينا والناموس للجميع.
الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصلة ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. بخامس أيام هذا المهرجان نتواصل مع التحدي والمنافسة باندفاعة وانطلاقة أشواط الأصالة والتراث. انتهينا من أشواط الإنتاج والآن ينطلق الشوط الأول لفئة الإجذاع إبكار، ينطلق من مسافة 6 كيلومترات. هناك سيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الأسماء والشعارات العملاقة التي تشارك على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية، باحثة عن هذا الناموس وهذا الإنجاز الصباحي المميز مع أول الأشواط العامة في هذا التحدي الكبير وبهذه المنافسات المشرفة. نتابع البداية ونتابع الصدارة مباشرة مع اندفاعة هذه الشعارات. هناك رافال مع البداية بقيادة حمد بن محمد بن حمد البريد المري، يتواجد بانطلاقة واندفاعة رافال على الصدارة وعلى الموقع الأول، بينما المركز الثاني أتابع القادمة والحاضرة هنا التلة لفرج بن حمد بن علي بن عوض البريس المري، يتقدم مشاركا على المركز الثاني، بينما المركز الثالث يصل شعار بالسيقان الحاضر والمتواجد في هذه المنافسة مع الشحانية لصالح بن فرج بن حسين أبا السيقان المري، مندفع مع مشاركة الشحانية على المركز الثالث، بينما المركز الرابع أتابع القادمة هنا فرق سالم بن صالح بن محمد الكبيده المري مشاركا في هذا التحدي، منطلق في مسار المركز الرابع، بينما المركز الخامس أتابع هنا الشعارات المتواجدة والمنطلقة في هذا المسار المميز. تصل شديدة حمد بن ترحيب بن محمد بن نايفه الهاجري، ولكن من غيرت واحتلت المركز الخامس وتسللت بدورها إلى المركز الرابع هنا أنقرة بشعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يتواجد في هذا التحدي بمشاركة أنقرة التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة التي تشارك وتنطلق في موقع التحدي والنداء والإذاعة في مسار اندفاعة هذا الشوط مع هذا التحدي الكبير. هذه النتيجة بنداءنا الأول مشاهدينا الكرام الذي يتممت على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذه الأسماء اللامعة والنجوم المميزة والشعارات الكبيرة التي لها صولات وجولات في هذا العالم الساحر المميز. نتابع الأسماء، نتابع الشعارات الباحثة عن أول الأشواط العامة في هذا الصباح المميز مع ضمن هذا المهرجان والكرنفال الكبير. نعود مع البداية، البريدي ما زال مع البداية يقدم رافال حمد بن محمد بن حمد البريدي المري مشاركا مندفعا مع الصدارة، طامعا بانتزاع أول الأشواط العامة في هذا الصباح في سن الإجلاع، سن الإمتاع والإبداع، بينما المركز الثاني التلة تصل مباشرة في موقع المركز الثاني بمتابعة فرج بن حمد بن علي البريس المري الذي يتابع ويراقب هذه المنافسة عن قرب من البداية، بينما هنا بالسيقان الذي يترقب الموقف ويشاهد الثنائية التي تنطلق في مقدمة هذا الشوط. يتواجد فرج بن صالح بن حسين بالسيقان، صالح بن فرج بن حسين بالسيقان المري متابعا للشحانية التي تحتل المركز الثالث. المركز الرابع هنا بن نايفة قادم مع شديدة حمد بن ترحيب بن محمد بن نايفة الهاجري، يتواجد مشاركا مع شديدة على المركز الرابع، بينما المركز الخامس أتابع أنقرة الحاضرة والقادمة بالشعار ملك السيوف ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند بمتابعة البروفيسور محمود
محمود بن محمد بن سالم الوهيبي الذي يتابع هذا التحدي ويتابع هذه المنافسة المميزة بتواجد أنقرة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعين الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء التي سيطرت وجاءت بندائنا الثاني مع هذا التحدي. هنالك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء تترقب اللحظات الأخيرة لكي تنقضوا على دائرة الصراع والنزاع من أجل الناموس ومن أجل هذا الانتصار المميز. نتابع هذا التحدي، نتابع هذه المنافسة بهذه الرياضة العريقة، بهذا الموروث الشعبي الكبير، بهذا العالم الساحر الذي يجذب المشاهدين ويجذب الملاك والمضمرين في هذه المنافسة المميزة، في هذا التحدي الكبير. استمتع أنا بدوري كمشاهد ومحب وعاشق لهذه الرياضة العريقة. أتابع المنافسة، 6 مراكز هنا تنطلق في موقع واحد، تتواجد في صدارة هذا الشوط، باحثة وطامعة عن انتزاع الشوط الأول في هذا الصباح المميز. بينما البداية معك يا البريسي، معك يا بن عوض. تلة الشوط في هذه اللحظات، تلة الشوط التلة بقيادة فرج بن حمد بن علي البريسي المري الذي يتابع هذا التحدي الكبير، هذا الشعار المميز الذي دائما يصل في هذه المنافسات الكبيرة بأشواطنا الأولى. بينما المركز الثاني اسم جديد بدأ يتدخل هنا في دائرة الصراع والنزاع. وصلت سليل وفهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة، وصل مباشرة إلى المركز الثاني، يواصل مسيرة الضغط على التلة لكي ينتزع منها المركز الأول. بينما المركز الثالث وصل الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، وصل البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي يقدم أنقرة يا أنقرة على المركز الثالث. المركز الرابع شديدة بن نايفة تنطلق مباشرة في موقع التحدي والمنافسة بشعار حمد بن ترحيب بن محمد بن نايفة الهاجري الشحانية على المركز الخامس بقيادة وبتحديات صالح بن فرج بن حسين أبو السيقان المري. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. السيارة بالانتظار، السيارة بالانتظار يا ملاك ويا مضمرين. الله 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 الله. ولكن سليل تتسلل إلى الصدارة مباشرة، غادرة من الخلف وهنا حاضرة مع المركز الأول ومع الكيلو متر الأخير والخطير. هنا غادر فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة يقدم لنا سليل التي انطلقت، التي بدأت تنفرد في مقدمة هذا الشوط. بينما التلة على المركز الثاني. وتابع التلة في هذه المنافسة المميزة فرج بن حمد بن علي البريسي المري. ثالثا شديدة يتقدم حمد بن ترحيب بن محمد بن نايفة الهاجري. رابعا أنقرة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ولكن نعود مع البداية. الله الله الله. سليل يا سليل تسللت وانطلقت وانفردت في مقدمة هذا الشوط بدون منافس على الإطلاق، بدون أوامر، بدون تحريكات. تقترب من هذا الإنجاز، تقترب من خطف الأضواء وخطف ناموس الشوط الأول في هذا التحدي الكبير، في هذا المسار المميز. فهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة هنا مع اللحظات الأخيرة والخطيرة يقدم لنا سليل بهذا العرض المتميز والأداء الجميل. الله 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 الله. وصل شعار المشاغب أو شعار الداب في هذه اللحظات. ولكن نعود مع سليل التي تحركت وانطلقت وقدمت هذا العرض المتميز. تهانينا من هذه اللحظات لفهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة على فوز سليل وتحقيقه للإنجاز وخطف الشوط الأول. تهانينا. والناموس المركز الثاني السياد أحمد بن علي بن راشد بن عبد الله السبيعي. المركز الثالث التلة لفرج بن حمد بن علي البريس المري. المركز الرابع وصلت تغريدة لعبيد بن علي بن عبيد بن حمد السناري. المركز الخامس وضوح لبطي بن سالم بن صالح بالحول المري. هكذا مشاهدينا مستمعين الأفاضل تابعتم معنا المنافسة، فجاءت سليل محققة هذا الانتصار. 6 دقائق 11 ثانية
35 جزء من الثانية. تهيؤ ناموس لفهد بن علي بن حمد بن جابر العذبة على انتزاع سليل أول الأشواط العامة في هذا الصباح المميز. المركز الثاني جاءت في المركز الثاني أسياد 9 دقائق 14 ثانية 95 جزء من الثانية. تهيؤ ناموس لأحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي على فوز أسياد في المركز الثاني. المركز الثالث التلة 9 دقائق 17 ثانية 9 أجزاء من الثانية. تهيؤ ناموس لفرج بن حمد بن علي البرنس المري على فوز التلة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق حملنا الكريم الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات هذه الفترة الصباحية. الشوط الرئيسي بتحدياته بانطلاقاته بعد انقضاء أشواط الإنتاج والمنتجين. لنبدأ مع تحديات ال6 كيلومترات لشعارات أبناء القبائل الحاضرة في هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع مسيرة فئة القعدان مع تواجد هذه الأسماء القوية، الأسماء الحاضرة المتواجدة والباحثة عن اختطاف السيارة المقدمة من اللجنة المنظمة لمن يختطف المركز الأول ومن المركز الثاني حتى المركز العاشر جوائز نقدية ثمينة. لنبدأ مع حامل الرقم 1 على المركز الأول يتواجد شعار بن جحيم الحاضر هذا الضيف القادم من دولة الكويت من ميدان الشهيد. فمرحبا بجميع الضيوف ويا مرحبا ببن جحيم وشعاره الحاضر بنجومه الساطعة على المركز الأول مقدما لنا سليماني عبد الله بن علي بن راشد المري على المركز الأول. المركز الثاني يتواجد المشهر مشعل بن محمد العتيبي يقدم لنا بن حبيب شعاره المحبوب لدى الجماهير على المركز الثاني. المركز الثالث التقدم من مشعل القادم بشعار بن مشروم ليقدم لنا سعيد بن مسهل بن محمد بن مسهل احبابي يقدم لنا شعار الاحبابي مع تحديات المركز الثالث بمتابعة عبد الهادي بن علي بن مشروم من يرافق بتحدياته. المركز الرابع نتابع معكم انطلاقة دابان حسن بن راشد بن حسن الجفال العيمي. المركز الخامس نتابع مشاهدينا الكرام التواجد من قبل علي عوض بن سعيد بن حدوم الوهيبي ضيف خادم من سلطنة عمان. فمرحبا بأبناء السلطنة ومرحبا بجميع ضيوف دول مجلس التعاون الحاضرين والمشاركين بتحديات هذا المهرجان. لنعود بعدما أتممنا النداء للأسماء الخمسة الأولى نحو المركز الأول ونحو الصدارة ونحو السليماني الحاضر بتحدياته وبشعاره ذي النجوم الحاضرة النجوم الساطعة التي يحملها لنا سليماني ويقدم لنا هذا الشعار بتحدياته مع المركز الأول يحمل الرقم 1 ويمنى الناس بن جحيم أن يكون حليفا للرقم 1 كما اعتدنا من أيضا هذا الشعار ومن تحدياته وانطلاقاته. شعار السفير سفير يا جحيم يتواجد على المركز الأول وعلى المقدمة. المركز الثاني أبناء الشحانية يقدمون لنا دابان على المركز الثاني. أبناء هذا الميدان يقدمون لنا انطلاقة دابان تعود ملكية
التابان لحسن بن راشد بن حسن الجفار النعيمي أحد فطاحلة المضمرين، يقدم لنا مسمى كبير يحضر ليبدأ بالمنافسة ما بين الضيف والمضيف على المركز الأول والثاني. المركز الثالث القادم المشهر الحاضر والمتواجد بتحدياته، تعود ملكية المشاهد لمشعل بن محمد بن حبيب الحتيبي. المركز الرابع التقدم من عالي يصل شيئا فشيء ليواصل الانطلاق نحو المركز العالي، نحو المنال العالي ونحو الناموس، ليتواجد عوض بن سعيد بن حدوب الوهيبي مع المركز الثالث في هذه اللحظات، لياتي شعار الحتيبي على المركز الرابع. المركز الخامس الوصول والتقدم والتواجد من قبل الرحاوي، يصل لأول ندى الرحاوي راشد بن سالم بن سعد النابت المري. أيضا هذا المضيف يقدم لنا شعاره من بدأ يتسلل نحو الأسماء المتقدمة وعدالة الأسماء المذاعة خلف النداء. نتابع هذه اللقطة الجميلة من مخرج هذا السباق بلقطاته ولمساته، ليستمتع المتابع والمشاهد من أيضا نقلة جميلة وصورة واضحة عبر شاشة قناة الريان الفضائية. نتابع الأعداد الحاضرة خلف النداء وترقبوا قدوم هذه الشعارات نحو المنافسة ونحو التحديات. شكرا مخرجين هذا السباق، شكرا للزملاء على هذه اللقطات الجميلة. لنعود نحو البداية، لنعود نحو المركز الأول ونحو الصدارة ومع ندائي وأيضا نرى ونتابع بهذه اللحظات اسم اخترق النداء، اخترق الأسماء الخمسة الأولى، اسم خطير حضر وتواجد في موقع الخطر لينطلق خاطفا المركز الأول القادم بهذه اللحظات. نبيه يا نبيه يا نبيه، يحضر نبيه مع حضور شعار الزعبي القادم سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي ليقدم لنا شعاره. مع المركز الأول ومع المقدمة يقدم لنا الجنرال تحديات هذا الشعار. مع المركز الأول اسم خطير حضر في موقع الخطر ليكون اسما مميزا بتحدياته. مع المركز الأول نبيه. المركز الثاني القادم الواصل سليماني عبد الله بن علي بن راشد بن شيم. المركز الثالث وصول وليد سعيد بن عبد الله بن علي الفيته المري. والمركز الرابع تقدم الرهاوي راشد بن سالم بن سعد النابت المري. والمركز الخامس تابان حسن بن راشد بن حسن الجفار النعيمي. ولع الشوط ولا بدات السرعة بدات المنافسة. الله يا المركز الأول شعار الزعبي، شعار بن جحيم وشعار الزعبي بتحديات الكبار بلقاء الفطاحلة المضمرين. يبدأ اللقاء الجميل، تبدأ المنافسة الشيقة ما بين تقدم هذه الأسماء. نبيه سليماني الله يا التحديات. نبيه على المركز الأول، لكن شوف سليماني لا يرضى إلا بالمركز الأول، لا يرضى إلا بالرقم 1. وسليماني صامد حتى هذه اللحظات، صمود الجبال السود. سليماني نبيه سليماني أبناء الكويت، أبناء ميدان الشهيد بن جحيم يقدم لنا سليماني. لكن الزعبي الجنرال مع تحديات المركز الثاني، مع تحديات وانطلاقة نبيه سليماني السيارة بن جحيم اللحظات الحاسمة. عاد نبيه الله يا الزعبي. مرور نحو السيارة خاطفا المركز الأول، خاطفا التتويج، خاطف السيارة. سلام الجنرال، سلام يا الزعبي، سلام. سعيد بن راشد الزعبي يختطف ناموس هذا الشوط مع نبيه صاحب الكلمة وصاحب هذا الشوط الثاني والتبريكات. المركز الثاني وصل سليماني، ما قصر سليماني. الثالث تبريكات لعبد الله بن علي بن راشد بن جحيم المري. المركز الثالث كان وصول من قبل ملفت لناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاشمي. المركز الرابع وصل الرهاوي راشد بن سالم بن سعد النابت المري. المركز الخامس
كان وصول قبل دابان لحسن بن راشد لحسن دحبال النعيمي. التوقيت الزمني 9 دقائق 15 ثانية. يستعد الزمن الثانية، هذا هو توقيت نبيه. التهاني والتبريك كان نزل بن سعيد بن راشد بن عبد الله السعدي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني كان وصول قبل سليماني من كان منافسا منذ البداية. توقيت الزمن 9 دقائق 15 ثانية 76 ثانية. ثالث كان عبد الله بن علي بن راشد بن خيم البري. المركز الثالث كان وصول من قبل الرهاوي. توقيت الزمن تحت الوصول كان الوصول من قبل ملفت. توقيت الزمن 9 دقائق 20 ثانية 43 الزمن الثانية. ملفت حقق المركز الثالث. كان ناصر بن مبارك بن راشد الحضر الهاجم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق الشوط السابع ونتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الشوط السابع وجائزة هذا الشوط شيفروليه سيلفرادو بيك اب. نتابع في هذه اللحظات المقدمة والصدارة مع حاملة الرقم 1 وهي في المركز الأول غيوض لمحمد بن عبد الهادي بن ترحيب بن نايفة الشهواني على المركز الأول على المقدمة في هذه اللحظات، بينما النقلة على المركز الثاني ومن تصنع على المركز الثاني في هذه اللحظات هناك الهلجازي زيد بن أحمد بن زيد آل زيد الشريف على المركز الثاني منطلقة. والمركز الثالث نتابع في هذه اللحظات هناك اللي قادمة اللي هي تامين لهجن السيلية مع المركز الثالث. المركز الرابع نتابع هنا شعار بالسيقان متواجدة توق لصالح بن علي بن حسين بالسيقان المري مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع صاحبة المركز الخامس في هذه اللحظات شعلة اللي على المركز الخامس اللي راشد بن زعل بن سيف بن دايل النعيمي. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى المنطلقة المندفعة في هذا الشوط. نتابع هذا الانطلاق والشيفروليه في الانتظار. يا سلام يا سلام على هذه الجذاع وهذه والمسافة 6 كيلو مترات. نتابع هذه الانطلاقة والاندفاع. نتابع المقدمة ونعود مع غيوض لمحمد بن عبد الهادي بن ترحيب بن نايفة على المركز الأول على المقدمة على الصدارة. غيوض في المقدمة. نتابع انطلاقة غيوض اللي بالمركز الأول وفي الصدارة نتابعها في هذه اللحظات. نتابع المركز الأول المركز الثاني نتابع المركز الثاني في هذه اللحظات ومن تصنع الجازي لزيد بن أحمد بن زيد الشريف اللي على المركز الثاني او الثالث. هناك المركز الثاني اللي تسللت بدورها توق لصالح بن علي بن حسين ابا السيقان هنا مع المركز الثاني منطلق. المركز الثالث اللي هي الجازي. المركز الرابع نتابع الشعلة لراشد بن زعل بن سيف بن دايل النعيمي. والمركز الخامس من تصنع على خامس المراكز في هذه اللحظات. هنا نتابع شعارات قادمة ونتابع قدوم في هذه اللحظات من فوز لناصر بن عبد الله بن احمد بن عبد الله المسند قادمه. فوز في هذه اللحظات تغير من مركز الى مركز بهذا القدوم وبهذا الاندفاع. نتابع هنا قدوم اخر من المعجزه لجابر بن حمد بن جابر العويج على المركز الخامس في هذه اللحظات. ولكن نشاهد ايضا قدوم اخر من الشاهينيه لخليفه بن عبد الله العطيه على المركز الخامس. هنا صراعا على المركز الخامس من عدة أسماء. شعار الخزعليات أيضا متواجدة في هذه اللحظات هنا. وأيضا قدوم من الجانب الأيمن. نتابع وضوح لمحمد بن علي بن محمد بن نوره المري قادم هنا بن نوره مع المركز الرابع في هذه اللحظات. ولكن نعود إلى غيوض مع انتصاف المسافة وغيوض تسيطر تمام السيطرة على مقدمة الشوط بهذا الاندفاع في مقدمة الشوط. والمركز الأول المركز الثاني نتابع توق لصالح بن علي بن حسين بالسيقان مع المركز الثاني مع انطلاقتها وبرفقة حسين بالسيقان من يرافقها. هنا نتابع المركز الثالث ونتابع فوز اللي قادمة هناك لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الرابع نتابع في هذه اللحظات الشاهينية خليفة بن عبد الله العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس قدوم المعجزة
على المركز الخامس لجابر بن حمد بن جابر بن عويجة البريد المري مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. هناك قدوم آخر من شبه لعبد الله بن علي بن حويل ألف هيدا قادم مع شبه اللي أيضا واصلة. هذه شبه أيضا تغير من مركز إلى مركز في هذه اللحظات، وشعار العديد والعديد وشعار الخليجيات. يا سلام يا سلام يا سلام. ولكن بنعود إلى المقدمة وإلى الصدارة، إلى الاندفاع في المركز الأول. في المركز الأول نتابع غيوض اللي في المقدمة، غيوض اللي في الصدارة في المركز الأول بشعار بنت رحيب مع محمد بن عبد الهادي بنت رحيب بن نايفة على المركز الأول. على المقدمة نتابع غيوض في مقدمة هذا الشوط. المركز الثاني نتابع هناك القدوم من توق صالح بن علي بن حسين ابو السيقان المري مع المركز الثاني. المركز الثالث نتابع فوز لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. ايضا وصول اخر من الشاهينيه خليفه بن عبد الله العطيه. يا سلام يا سلام يا سلام. على المركز الرابع قدوم، والمركز الخامس شبه على المركز الخامس. نتابع شبه قادمه مع المركز الخامس في هذه اللحظات وبانطلاقتها هنا لعبد الله بن علي بن عبد الله الحويل مع المركز الخامس هنا في هذه اللحظات، وبقيادة حمد بن عبد الله الحويل ايضا هنا في هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا سلام. بدأت ايضا بالتسلل. هناك قدوم من تامين السيلية. يا سلام الهجن السيلية قادمة في هذه اللحظات باندفاعتها ايضا المملوكة لعبد الله بن سعيد العيدة. يا سلام يا هذا الشوط. بدأنا بالارتفاع في هذه اللحظات الى 1500 متر الاخيره، 1500 متر الاخيره على الشوفرليه. يا سلام يا سلام يا سلام. ولكن غيوض على المقدمه، غيوض على المركز الاول، عصاها في بطانها، اداها وايضا اندفاعاتها في هذه اللحظات. نتابع غيوض. شاهدوا الشوط انحصر على 6 أو 7 اسماء كلها مرشحه، كل السبق قدام. يا سلام يا سلام. الله يا غيوض لمحمد بن عبد الهادي بنت رحيب بن نايفة. ركز يا بن نايفة. يا سلام يا غيوض. تقوم راس وها هي في مقدمة الشوط، ونبي نكمل العبارة يا ابو هادي. السلام. المركز الثاني اللي يفوز لناصر بن عبد الله بن احمد المسند. المركز الثالث الشاهينية خليفة بن عبد الله العطية. المركز الرابع وصول من تامين لهجن السيلية. المركز الخامس المعجزة لابن عويج. يا عبد الله ويا عبد الرحمن متواجدين برفقة المعجزة في هذه اللحظات. يا سلام. هنا ايضا شبه بن حويل بدأت تتسلل، بدأت تنطلق شبه. الله. شوفوا بن حويل شعار الخليجيات قادم بكل قوة مع المركز الأول. ولكن هناك من الجانب الأيمن غيوض ولكن شبه وغيوض. يلا يا حمد يا بن عبد الله من يرافقها. يا سلام يا سلام. غيوض وشبه غيوض وشبه، ولكن شبه. الله يا شبه. شعار عرف النواميس جيدا برفقة علي بن عبد الله بن حويل. الله يا سلام يا هذا شعار هنا في مقدمة الشوط يعتنق الناموس والشفرليه ايضا سلفرادو بكب مع شبه. يا شبه وحمد بن عبد الله. تسلم يمينك يا ابو عبد الله على هذا الناموس مع شبه. وانتزعت السيارة، انتزعت الفوز، وبنسلم على علي بن عبد الله على هذا الناموس الى خط النهاية، الى الفوز مع شبه. سلام وتحية واحترام على هذا الناموس. سلام يا شعار الخليجيات. بينما المركز الثاني وصلت غيوض لمحمد بن عبد الله بنت رحيب بن نايفة. المركز الثالث الشاهينية لخليفة بن عبد الله العطية. المركز الرابع وديان حمود بن طالب بن راشد بن مقبل. المركز الخامس وصل التامين لهجن السيلية. الله يا هذا الشوط ما شاء الله تبارك الله على هذا الانطلاق والاندفاع. نتابع هذا الناموس وهذا الفوز وساعة وصول شبه إلى خط النهاية. 9 دقائق 17 ثانية 76 جزء الثانية. تهانينا والناموس لمالك شبه
عبد الله بن علي بن عبد الله بن حويل الفهيده على هذا الناموس. المركز الثاني وصلت خيوط 9 دقائق 19 ثانيه و32 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك محمد بن عبد الله بنت رحيب بن نايفه. المركز الرابع. المركز الثالث هنا وصلتنا اللي هي الشاهينيه، توقيتها 9 دقائق 20 ثانيه 75 جزء من الثانيه. تهانينا لخليفه بن خليفه بن عبد الله العطيه. تهانينا والناموس للجميع. مشاهدينا متابعينا الاعزاء في كل مكان، اسعد الله صباحكم بكل خير ومحبه. تتواصل التحديات والاثاره على ارضيه ميدان التحدي ميدان الشحنيه في هذا الصباح عبر هذا المهرجان، مهرجان الامير الوالد. وسن الابداع وشعارات ابناء القبائل تنطلق، وعلى بركه الله نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه. والشوط الثامن الخاص للقعدان الابداع من مسافه 6 كيلومترات، نسير مع هذه الاسماء المنطلقه ومع هذه الشعارات المندفعه والباحثه عن الناموس. نبدا بعد المراكز والبدايه الرهاوي بشعار سعود بن صالح بن حمد القمره يتقدم مع اول الاسماء واول الشعارات. يقدم لنا الرهاوي على البدايه. ثاني الاسماء شواش بشعار فلاح بن راشد بن فلاح الساعي الهاجري ينطلق مع ثاني الاسماء وثاني الشعارات من الجانب الاخر. وثالث المراكز ينطلق ويتقدم مع ثالث الاسماء. وصل مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري، يقدم لنا مهاجر على ثالث الاسماء. رابع المراكز رعد محمد بن محسن بن جابر الغيثاني المري مع رعد على رابع المراكز. خامس الاسماء الشيقر يتقدم بشعار علي بن راشد بن حمد بن حيان مع خامس الاسماء وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الأولى مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية مع شعار القمرة. يتقدم مع الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة، يقدم لنا الرهاوي على البداية وعلى أول الأسماء وأول الشعارات. مهاجر من الجانب الآخر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري، يقدم مهاجر مع ثاني الأسماء وثاني الانطلاقات. ثالثا الوسمي بشعار فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري، يقدم لنا الوسمي على ثالث الانطلاقات. رابع المراكز من الجانب الآخر شواش فلاح بن راشد بن فلاح الساعي الهاجري مع رابع الأسماء. خامس المراكز انطلق النشمي حسن بن راشد بن حسن الجفال النعيمي، يقدم لنا هنا المنطلق النشمي مع خامس المراكز. نتيجتنا الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن الإبداع وشعارات أبناء القبائل. نعود مع البداية وننطلق هناك مع القمرة ومنتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. الرهاوي على رأس حربة هذا الشوط. ينطلق الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة ويتابع الرهاوي حمد بن جهويل، يتابع الرهاوي مع البداية ومع أول الانطلاقات. ثاني الأسماء وثاني الشعارات شواش فالح بن راشد بن فالح الساعي الهاجري، وخير شواش واستلم زمام الأمور
الأمور. ثالث الأسماء مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري مع مهاجر. رابع المراكز القادم والمنطلق مع رابع الأسماء الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري مع رابع الانطلاقات. خامس الأسماء وصل القادم والمنطلق نيشان سالم بن صقر بن سالم بن راشد المريخي مع خامس الأسماء. ها هي شعارات مشاهدينا متابعينا الأعزاء، وهناك أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة نترقبها هناك في الأمتار القادمة والأمتار الحساسة. ولكن أعود مع البداية مع الانطلاق الأول الهاجري مع شواش فلاح بن راشد بن فلاح الساعي الهاجري مع أول المراكز وأول الانطلاقات. لائحة 2 كيلومترات ما تفصلنا عن السيارة. وهنا أيضا الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة والمتدخل الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري غير من مركز إلى مركز وعينه على المقدمة وعلى الصدارة. رابع الأسماء مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري يقدم لنا مهاجر على رابع المراكز. خامس الأسماء نيشان وشعار سالم بن صقر بن سالم بن راشد المريخي. وأيضا الاسم القادم وصل شعار سعيد بن راشد الزعبي يتقدم وينطلق ويقدم لنا عز الجيش مرزوق بن راشد بن عبد الله بن قرح. هنا ينطلق مع خامس الأسماء وخامس التحديات. ولكن القمرة مع البداية مع أول المراكز مع الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة. ومن الجانب الآخر الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل. وثالث المراكز من الجانب الآخر شواش فلاح بن راشد بن فلاح الهاجري. رابعا خادم مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري. وخامس المراكز واصل عز الجيش مرزوق بن راشد بن عبد الله الزعبي ينطلق مع خامس الأسماء وخامس الشعارات. الكيلومتر الأخير الكيلو الخطير ما يفصلنا عن السيارة. الله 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 الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري يتقدم مع الوسمي. ثاني الأسماء شواش فلاح بن راشد بن فلاح الهاجري. ثالث الأسماء مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري. ورابع المراكز خادم عز الجيش مرزوق بن عبد الله بن راشد الزعبي يتقدم مع الانطلاق الأول. ولكن البداية والانطلاق الأول الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل القادم شواش فلاح بن راشد الهاجري. وأيضا قادم عز الجيش ومهاجر. ولكن البداية مع الوسمي الفوز مع الوسمي والانتصار مع الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري. يحاول شواش فلاح بن راشد بن فلاح الهاجري اللحظات الأخيرة الوسمي وشواش. الله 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 الوسمي فهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل. ولكن شواش الوسمي مع الفوز والانتصار. تهانينا والناموس لفهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري على فوز الوسمي. ثاني الأسماء شواش فلاح بن راشد بن فلاح الهاجري. ثالث المراكز عز الجيش مرزوق بن راشد بن عبد الله الزعبي. ورابع المراكز مهاجر ناصر بن راشد بن ناصر آل زبدان المري. وخامس المراكز الرهاوي سعود بن صالح بن حمد القمرة. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي النتيجة للخمسة المراكز المتقدمة. تهانينا والناموس لمالك الوسمي. التوقيت الزمني 9 دقائق 11 ثانية و76 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس لفهد بن محمد بن عبد الله بن طريبيل المري على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء
كواش والتوقيت الزمني 9 دقائق 12 ثانية و40 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لفلاح بن راشد بن فلاح الساعي الهاجري ثالث المراكز. عز الجيش والتوقيت الزمني 9 دقائق 13 ثانية 81 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لمرزوق بن راشد بن عبد الله بن مفقود الزبيح. تهانينا وناموس الجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعلى بركة الله نستعين. مشاهدينا الكرام نحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. نحييكم في خامس أيام مهرجان الأمير الوالد من هنا من على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نتابع مع حضراتكم هذه التحديات والإثارة على أرضية الميدان مع انطلاقات سن الإذاع في صباح هذا اليوم وشعارات أبناء القبائل. ينطلق على بركة الله وتوفيقه شوطنا التاسع من أشواطنا في هذا الصباح، والجائزة عبارة عن شيفرليه سيلفرادو بيكاب مقدمة في تحديات هذا الشوط، وشوط للإبكار مع 6 كيلومترات. نتابع ونصف لحضراتكم ما يدور من منافسات وتحديات مع هذه الشعارات المنطلقة والمزينة لأرضية الميدان. مباشرة نبدأ مع الصدارة والبداية. الذيبة في مقدمة الشوط ناصر بن نهار بن ناصر بن ماجد النعيمي اللي قدم الذيبة في المركز الأول وفي الصدارة الأولى، منطلقة في هذا الأداء الجميل وفي هذا العطاء المتميز. بينما النقلة مع المركز الثاني يتابع شعار الأنيق القادم مع منارة على المركز الثاني. ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم لنا منارة على المركز الثاني. وفي ثالث المراكز عزوة تصل بشعار الشنجل محمد بن ناصر بن محمد الشنجل. شعار المهيب يتواجد في مسار الشوط مع عزوة. وفي المركز الرابع الاسم القادم في هذه اللحظات وصول وتقدم من غزر لسالم بن عزام بن خاتم النعيمي اللي قدم غزر على المركز الرابع. وفي خامس المركز الخامس أو تابع الوصول والتقدم في هذه اللحظات من وصلت مشاهدينا الأعزاء شموخ تتقدم بشعار محمد بن راشد البريص البري منطلقا مع شموخ على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز المتقدمة، ولكن تابعوا الأسماء القادمة خلف دائرة الندى في هذه اللقطة الجميلة. وفي متابعة أيضا قناة الريان لهذه المسارات الجميلة هناك مع مخرجين الذين يتابعون هذه الأشواط الصباحية المثيرة على أرضية ميدان الشحانية. ميدان التحدي الشيفرليه بيكاب في الانتظار. شيفرليه سيلفرادو بيكاب مقدمة في هذا الشوط لمن ينتصر ولمن يخطف ناموس هذا الشوط، بالإضافة إلى مادة الزعفران. عودة إلى البداية إلى المقدمة والصدارة. شعار الشنجل يتقدم مع المركز الأول من خلال تقدم عزوة في مقدمة الشوط، وهي تحمل الرقم 1 ولا زالت هي الرقم 1 في مسار وتحديات هذا الشوط بشعار المهيب منطلقة في هذا الأداء الجميل. بينما على المركز الثاني ومركز الوصافة تأتي شموخ تبحث عن الشموخ، تبحث عن الناموس في هذا الشوط. محمد بن راشد بن حمد البريص المري يقدم تحدياته، يقدم شعاره مع شموخ يطمع بناموس هذا الشوط. بينما في المركز الثالث من تراجعت منارة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يقدم منارة على المركز الثالث. وفي رابع المراكز شعار أيضا يتقدم في هذه اللحظات النعيمي من خلال تقدم غزر. سالم بن عزام بن خاتم العنزان النعيمي ينطلق مع غزر على مستوى المركز الرابع. وفي خامس المراكز وصلت في أول إذاعة أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي يقدم لنا في على المركز الخامس. هذه النتيجة، هذه نتيجتنا مشاهدينا الأعزاء مع انتصاف المسافة مع 3 كيلومترات. هنا نشاهد معكم مشاهدينا الأعزاء لقطة جميلة من ميمنة الميدان لنتابع هذه الانطلاقات ونتابع هذه التحديات المثيرة عبر هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان.
شوف هذا المنظر الجميل على ميدان الشحانية، ميدان التحدي هنا في هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. أجواء رياضية مميزة على ميدان الشحانية، عودة إلى شعار المهيب وإلى تقدم عزوة في مقدمة الشوط في المركز الأول في الصدارة الأولى، منطلقة نحو الناموس والانتصار. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يقدم تحديات هذا الشعار ويقدم عزوة في هذا الصباح وفي تاسع الأشواط حتى اللحظات مع المركز الأول، مع الصدارة، مع التحديات الأولى. ولكن هناك التواجد من شموخ على المركز الثاني، الحاضرة بقوة في هذا الشوط. محمد بن راشد بن حمد آل بريص المري يقدم لنا تحديات ثاني المراكز ويقدم لنا شموخ. وفي المركز الثالث بدأت تتقدم في مشاهدين الأعزاء وبدأت تحسن من موقعها، خذت المركز الثالث في هذه اللحظة، تتقدم بشعار أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي، يتقدم شعار الكعبي ويقدم لنا في على المركز الثالث. المركز الرابع منارة المسند القادمة في هذا الشوط، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، شعار الأنيق يتواجد مع منارة على المركز الرابع. وفي المركز الخامس، خامس المراكز، الاسم الواصل في هذه اللحظة وصل الطواري في أول إذاعة، العائدة ملكيتها لعلي بن جابر بن حمد بن عيسى البريدي. وصل البريدي مع طواري ليتقدم هناك في هذا الشوط مع دائرة الندى مع الفايف ستار. هذه النتيجة للخمس المراكز المنطلقة والمندفعة نحو الناموس والانتصار. مشاهدينا الأعزاء، موقعنا في هذه اللحظات مع 1500 متر الأخيرة اللي تفصلنا عن خط النهاية، تفصلنا عن الناموس، عن السيارة المقدمة في هذا الشوط. ياهو تحدي وياهي إثارة مع شعارات أبناء القبائل على أرضية ميدان التحدي، عودة مع شعار المهيب ومع تقدم عزوة وانطلاقة عزوة. يا سلام، هذه عزوة مشاهدينا الأعزاء في مقدمة الشوط. الرقم 1 عزوة، وعزوة هي الرقم 1. محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل يقدم تحديات البداية، يقدم لنا عزوة في مقدمة الشوط. ولكن على المركز الثاني أشوف الأسماء بدأت تتحرك، بدأت الإثارة، بدأت ساعة الجد في هذه اللحظات. وتابع الاسم الواصل منارة، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على المركز الثاني. وصلكم النعيمي، وصلت غزر سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي، بدأ يقدم تحدياته وبدأ أيضا يقدم غزر هنا في تحديات الكيلومتر الأخير. ولكن في الكعبي قادمة، تحركت هي الأخرى، أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي على المركز الثالث. وفي المركز الرابع تواجد من طواري. وفي خامس المراكز منارة، ووصلت وتقدمت أيضا شقرة لسالم بن جابر بن محمد الحزاب. هذه النتيجة، ولكن وين البداية؟ مقدمة الشوط، المركز الأول هناك عزوة الشنجل في مقدمة الشوط. ولكن في قادمة ووصلت غزر، بدأت الإثارة، بدأ التحدي. شوف الإثارة هناك في المثلث الذهبي، ولكن يا غزر وين؟ إلى الناموس النعيمي، إلى التحديات الأولى. سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي يقدم تحديات غزر في المركز الأول والصدارة. ولكن عزوة الشنجل محمد بن ناصر الشنجل، اللحظات الأخيرة، اللحظات الحاسمة. ياهو تحدي بين الثنتين، بين غزر، بين عزوة وغزر. ولكن النعيمي سلام غزر، سلام. تهانينا لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي على فوز غزر بالمركز الأول وتحديات هذا الشوط. والسيارة غادرت إلى عزبة سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. المركز الثاني وصلت عزوة لمحمد بن ناصر الشنجل. المركز الثالث
المركز الثالث من وصلت فيل أحمد بن عيسى بن حمد الكعبي. المركز الرابع، رابع المراكز النصيبة لسعيد بن محسن بن راشد الفيد المري. المركز الخامس وصول أيضا من شقرة لسالم بن جابر بن محمد الحنزاب. هذه النتيجة عودة إلى التوقيت الزمني لحظة وصول غزر إلى خط النهاية قاطع 6 كيلومترات في 9 دقائق 10 ثواني 73 جزءا من الثانية. تهانينا لسالم بن عنزان من خاتم العنزان النعيمي على فوز غزر بالمركز الأول، بينما ثاني المراكز وصلت عزوة في 9 دقائق 10 ثواني 87 جزء من الثانية. تهانينا لمحمد بن ناصر الشنجل على فوز عزوة بالمركز الثاني. والمركز الثالث وصلت في وتوقيتها الزمني 9 دقائق 11 ثانية 61 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لأحمد بن عيسى الكعبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، انطلق الشوط العاشر ونتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط وهذه الاندفاعة مع القعدان الجذاع، والمسافة هي 6 كيلومترات. نتابع وإياكم في هذه اللحظات مقدمة هذا الشوط والاندفاع مع المركز الأول والمقدمة. هناك أيضا العدان لمحمد بن طالب بن عقيل النابت على المركز الأول وعلى مقدمة هذا الشوط في هذه اللحظات. وجائزة هذا الشوط هو جيمس سريرة بكب للفائز بالمركز الأول ومقدمة هذا الشوط. نتابع المراكز المتقدمة وشعار البرنس هنا في مقدمة الشوط ومع المركز الأول، بينما النقلة على المركز الثاني ومن يأتي في ثاني المراكز في هذا الشوط. واندفاعة المركز الثاني نتابع هناك في هذه اللحظات اللي هم غادر الشعيل بن عبد الله بن عبد الهادي بن حمران المري مع المركز الثاني منطلق في هذه اللحظات، بينما النقلة على المركز الثالث ومن يصلنا اللي هو بديع لمحمد بن محسن بن جمعان الغياثيين على المركز الثالث. المركز الرابع الوصول في هذه اللحظات مع المركز الرابع نتابع وإياكم في هذه اللحظات هذا الانطلاق والاندفاع والمراكز المتقدمة، ونتابع وإياكم المركز الأول والصدارة في هذه اللحظات. هناك أيضا يصلنا المركز الرابع اللي هو متعب لسالم بن عبد الله بن سعد الهاجري مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع في هذه اللحظات المركز الخامس ومن يصلنا على المركز الخامس اللي هو ازهل لمحمد بن جابر بن صالح الشرقي المري على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز المنطلقة المندفعة. ونعود إلى مقدمة الشوط وإلى شعار بن عقيل. شعار بن عقيل هنا في مقدمة الشوط بالمركز الأول، شعار عرف أيضا طريق الرموز هنا في هذه اللحظات. نتابع في مقدمة الشوط مع العدان لمحمد بن طالب بن عقيل النابت هنا في مقدمة الشوط وفي المركز الأول وفي المقدمة، بينما المركز الثاني والمركز الثاني شعار شعيل بن عبد الله الحمران قادم بكل قوة مع مغادر اللي على المركز الثاني منطلق ومندفع في هذه اللحظات. هنا نتابع أداءه بالمركز الثاني في هذه اللحظات. المركز الثالث شوفوا اللي قادم على المركز الثالث بديع لمحمد بن محسن بن جمعان المري على المركز الثالث. المركز الرابع الوصول في هذه اللحظات من زاهي لدلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي على المركز الرابع. شعار بن مهيرة قادم مع المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هنا وضاح لحسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، الخمس المراكز الأولى المنطلقة والأسماء والاندفاع في هذه اللحظات. ولكن نعود مرة أخرى، نعود إلى المقدمة يا سلام، هذا الشعار العنابي
وأيضا صاحب النجمة البيضاء. يا سلام يا سلام على المقدمة، على الصدارة هنا بهذا الأداء وبقيادة أيضا العمالقة. هناك حمد بن محمد وأيضا سالم بن محمد من يتابعون هذا الشعار في هذه اللحظات. ولكن شوفوا مغادر، شوفوا مغادر اللي قادم. هنا العدان في المقدمة لمحمد بن طالب بن عقيل. المركز الثاني هنا، المركز الثاني مع مغادر أيضا قادم في هذه اللحظات مع أداءه واندفاعته في هذا الأداء لشعيل بن عبد الله بن عبد الهادي بن حمران على المركز الثاني. المركز الثالث من الجانب الأيمن نتابع في هذه اللحظات المركز الثالث من يصلنا هناك اللي واصل في هذه اللحظات شعار بن جمعان قادم هناك في هذا الأداء مع بديع لمحمد بن محسن بن جمعان. المركز الرابع نتابع القدوم من زاهي دلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي. هنا شعار بن مهيرة قادم في هذه اللحظات مع المركز الرابع. المركز الخامس والوصول في هذه اللحظات مع المركز الخامس وضاح حسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى، أسماء قادمة خلف الخمس المراكز المنطلقة. هناك متعب بقيادة سالم بن عبد الله الهاجري، وأيضا قدوم من شعار أيضا هنا في هذه اللحظات هيتام لمبارك بن سعيد مبارك العسكري، وأسماء قادمة شعار بن جبران. واصل في هذه اللحظات. يا سلام يا هذا الشوط بدأنا أيضا بالإثارة بالاندفاع في هذه اللحظات. هناك أسماء قادمة أيضا شعار بن سعد قادم، ولكن نعود إلى المقدمة والصدارة دائما وأبدا. هناك شعار بن بجاد أيضا قادم مع وقاض عبد الله بن سعيد بن بجاد المنيف الهاجري، ولكن بنعود إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة، إلى المقدمة. يا سلام يا التحدي والمنافسة. ولكن بن جمعان غير في هذه اللحظات، غير إلى مقدمة الشوط مع محمد بن محسن بن جمعان المري مع بديع ولكن هنا في هذه اللحظات العدان في هذا الأداء وبهذا الانطلاق. هناك زاهي من الجانب الأيمن، زاهي لدلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي. المركز الرابع في هذه اللحظات نتابع وضاح حسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي. ايضا وصول في هذه اللحظات من موادع جابر بن هضبان الفسل المري مع المركز الرابع. هنا شعار بن جبران. المركز الخامس قدوم من مبعد صالح بن سالم بن سعد النابت. يلا يا منور على المركز الخامس في هذه اللحظات. ولكن ارى شعار جديد بدا يتدخل من دهبان احمد بن محمد بالويهي بالهي الجحافي قادم. ولكن نعود الى اللي غير الى مقدمه الشوط. موادع لجابر بن هضبان الفسل مع بن جبران في هذه اللحظات. ومع هذا الاداء الله يا سلام يا زاهي، انطلق زاهي في هذه اللحظات، انطلق زاهي بشعار بن مهيرة دلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي. المركز الثاني دهبان لاحمد بن محمد بن الويهي الجحافي على المركز الثاني. المركز الثالث شوفوا القادم شاهين سعيد بن بطي بن محمد الزعبي على المركز الثالث. المركز الرابع العدان لمحمد بن طالب بن عقيل. هناك ايضا قدوم اخر في هذه اللحظات هنا في هذه اللحظات. ولكن نعود الى مقدمه الشوط الى زاهي ولكن الله يا بن بطي ايضا غير في هذه اللحظات. سعيد بن بطي الزعبي. شاهين مع المغامر. يا سلام يا كينج التضمير هنا في مقدمه الشوط. نتابع في هذه اللحظات شاهين سعيد بن بطي الزعبي. سلام وتحيه واحترام لهذا الشعار اللي انتزع السيارة في هذا الشوط. هنا نتابع شاهين سلام والتحية. بينما المركز الثاني دهبان لأحمد بن محمد بن الويهي الجحافي. المركز الثالث زاهي لدلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي. المركز الرابع وضاح حسن بن راشد بن حسن الجفالي النعيمي. المركز
المركز الخامس وصل العدان لمحمد بن طالب بن عقيل النابت. شاهدنا هذا الشوط وشاهدنا الناموس امام الامتار الاخيره، وكان هنا شاهين من انتزع السياره وانتزع الناموس في هذا الصباح. 9 دقائق 13 ثانيه 30 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك شاهين سعيد بن بطي الزعبي. المركز الثاني وصل في هذه اللحظات دهبان، هنا توقيتها الزمني 9 دقائق 13 ثانيه 90 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك دهبان احمد بن محمد بن الويهي الجحافي، والتهنئه وصوله له على هذا الناموس. المركز الثالث وصل الزاهي توقيتها 9 دقائق 14 ثانيه 28 جزء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك زاهي دلبج بن سالم بن سعيد الجربوعي بن مهيره يستاهل الفوز والناموس. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. الرحمن الرحيم. أيها العبد الكريم مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. نجدد لكم التحية من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي لسباقات الهجن العربية الأصيلة ضمن هذا المهرجان الكبير والمهرجان السنوي، مهرجان الأمير الوالد حفظ الله تعالى من كل سوء ومكروه. ينطلق شوطر 11 في هذه الفترة الصباحية المميزة الخاصة بانطلاقات سن الإذاعة لوهجن أبناء القبائل. يسير شوطر 11 الخاصة بالإذاعة الابكار، وجائزة هذا الشوط عبارة عن جائزة عينية تويوتا لاند كلوزر بيك اب رصدت للفايز بالمركز الأول بهذا الانطلاق والمسار المميز. نسير مع هذا الشوط مشاهدينا الكرام الحامل لنا أيضا في طياته هذه الأسماء والشعارات المميزة الحاضرة والمنطلقة في مسار وتحديات هذا الشوط مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية مع أسطورة حمد بن راشد بن حمد آل بريس المري من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة هناك مع بداية هذا الانطلاق والمسار المميز. بينما المركز الثاني نتابع القدوم مع ثاني التحديات في هذه اللحظات شعار بن قطامي من يتدخل في هذا المسار ويقدم لنا تحدياته المميزة من خلال تواجد متعبة مبارك بن محمد بن قطامي الفهيدة المري مع المركز الثاني والمركز الثالث. وصول وتقدم هنا أيضا اللي تصل مع المركز الثالث أفراح من تصل لجابر بن حمد بن حسين بن عليا الجرحب مع ثالث التحديات والمركز الرابع. وصول من الثريا حمد بن علي بن جابر بن سالم الحنزاب من يصل مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم مع خامس المراكز هنا اللي قادمة مع المركز الخامس الطيارة راكان بن حزام بن محمد بن راشد المري مع خامس التحديات. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المتميز والجميل. ولكن العودة مع البداية مع صدارة هذا الشوط المركز الأول متعبة من غيرت وانتقلت نحو صدارة هذا الشوط بشعار بن قطامي. هنا من يقدم لنا متعبة مع المركز الأول مبارك بن محمد بن قطامي الفهيدة المري. ولكن الله شوف شعار بن جرحب اللي غير وانتقل نحو صدارة هذا الشوط في هذه اللحظات من خلال تواجد أفراح جابر بن حمد بن حسين بن عليا الجرحب المري غير وانتقل نحو صدارة هذا الشوط. ولكن أشوف أيضا القدوم والوصول في هذه اللحظات من قبل بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي يصل أيضا هو الآخر ويقدم لنا تحديات المميزة من خلال تواجد بحور في مسار وتحديات هذا الشوط. بينما المركز الثالث هنا المركز الثالث متعبة بشعار بن قطامي والمركز الرابع من ميمنة الميدان وصول من أسطورة حمد بن راشد بن حمد آل بريس المري. وخامس المراكز الدخول هنا من شعار بن حنزاب يقدم لنا تحديات الثريا في هذا الانطلاق والمسار المميز حمد بن علي بن جابر بن سالم الحنزاب. هكذا هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الكرام، الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز، الخمسة الأسماء الحاضرة هناك مع بداية هذا المسار المميز والجميل. وها هي لقطات قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث أيضا ووقائع هذا المهرجان السنوي الكبير. والمخرج الأستاذ أحمد الحمادي من يتابع
ويتابع تحركات الأصايل ويرصد هذه اللقطات المميزة والجميلة يا سلام، التي من خلالها يستمتع أيضا المشاهد الكريم بهذه اللقطات المميزة والجميلة. ولكن عودة نحو الصدارة مع المركز الأول وبداية هذا الشوط. الله يا شعار بن جرحب، هناك من يقود الأسماء ويقدم لنا تحديات مميزة من خلال تواجد أفراح جابر بن حمد بن حسين بن علي بن جرحب من يقود الأسماء هناك مع البداية مع المركز الأول من خلال تواجد أفراح مع صدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني أتابع هنا بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري مع ثاني التحديات. المركز الثالث أيضا هناك متعب مبارك بن محمد بن قطامي المري مع المركز الثالث والمركز الرابع. وصول من شعار بن حنزاب يقدم لنا الثريا حمد بن علي بن جابر بن سالم بن حنزاب المري والمركز الخامس. وصول وتقدم من اسطوره حمد بن راشد بن حمد آل بريص المري. هكذا هي الاسماء المتقدمه في هذا المسار، لا جديد على الاسماء الخمسه الاولى المتقدمه في هذا الانطلاق، ولكن اسماء وشعارات حاضره خلف الخمسه المراكز الاولى لم يحن موعد دخولها الى دائره النداء والاذاعه، ولكن القياده والرياده هناك ايضا مع افراح من تقود الاسماء، تقود هذه الشعارات مع البدايه اول الباحثات عن السياره اللاند كلوزر البيك اب كيلوين متر. ما تفصلنا عن السياره، ما تفصلنا عن الزعفران يا بن جرحب. ركز هناك مع البدايه، التركيز مطلوب. الجماعه هنا ايضا قادمين في هذه اللحظات. الله الله الله. المركز الثاني هنا تتقدم بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري، والمركز الثالث قدوم هناك ايضا من متعبه مبارك بن محمد بن قطامي، والمركز الثالث والرابع من الجانب الاخر شعار البريسي يتقدم، وايضا وصول من بن حزاب. لكن شوف اللي وصلت حروف حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. وصل البريدي يقدم لنا ايضا تحديات حروف في هذا الانطلاق والمسار المميز. ولكن البدايه مع بن جرحب اللي يقدم لنا هذا الاداء المميز، يقدم لنا انطلاقه افراح من تبحث عن السياره، تبحث عن الناموس وعن الانتصار في هذا الانطلاق والمسار المميز. جابر بن حمد بن حسين بن علي بن جرحب من يقود الاسماء في هذا الانطلاق والمسار المميز. بينما اتابع حروف حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. المركز الثالث بن قطامي يقدم لنا بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي. بينما المركز الرابع وصلت في هذا المسار الطياره راكان بن حسام بن محمد بن راشد المري. والمركز الخامس هناك شعار بن حنزاب يتقدم من خلال تواجد الثريا حمد بن علي بن جابر بن سالم بن حنزاب. ولكن البدايه الله يا افراح، اجواء الكيلومتر الاخير، الكيلو الخطير يا بن جرحب. هناك مع البدايه مع المركز الاول يقدم لنا افراح في هذا المسار، في هذا الانطلاق المميز بشعارها المميز والجميل. من تقود هذه الاسماء قياده حكيمه هناك مع البدايه مع المركز الاول. اذا افراح هي القائده لهذا المسار. بينما اتابع حروف حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي والمركز الثالث. وصول وتقدم في هذه اللحظات من الطياره لراكان بن حسام بن محمد بن راشد المري. المركز الرابع بن قطامي يتقدم مع رابع التحديات مع بحور. المركز الخامس بن حزاب. ولكن البدايه الله يا افراح، افراح مع البدايه، افراح بالجرحب. طارت بالناموس والانتصار، طارت بالسياره هناك مع البدايه مع المركز الاول بشعارها المميز والجميل. وايضا حروف تحاول لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. وايضا هناك راكان بن حسام من يقدم لنا الطياره. ولكن خلاص الشوط مع بن جرحب، الناموس مع بن جرحب، السياره هناك مع افراح. افرح يا بن جرحب، افرح يا بن جرحب على هذا الناموس، على هذا الانتصار. سلام افراح، سلام بن جرحب، سلمت يمينك على هذا الاداء المميز والجميل. ومشكور يا راعي افراح على هذا الاداء. تهانينا والناموس لمالك هذا الشعار ومالك يا افراح جابر بن حمد بن حسين بن علي بن جرحب على هذا الناموس والانتصار. المركز الثاني وصلت حروف حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. المركز الثالث متعب مبارك بن محمد بن قطامي ال فهد المري. والمركز الرابع وصلت الطياره راكان بن حسام بن محمد بن راشد المري. والمركز الخامس بحور فرج بن مسعود بن سعيد بن قطامي المري. هكذا مشاهدينا الكرام
متابعين الأفاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضرت أفراح بحضور الكبار أيضا، وقدمت لنا هذا العرض المميز والجميل. 9 دقائق 14 ثانية 13 جزء من الثانية. تهانينا والناموس يا بن جرحب على هذا الفوز وهذا الانتصار، واسعد الله صباحك. بينما المركز الثاني وصل الحروب، توقيت الزمن 9 دقائق 15 ثانية 94 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لحمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي. بينما المركز الثالث وصلت مع المركز الثالث أيضا شعار بن قطامي الذي قدم لنا انطلاقة أيضا شعاره المميز مع المركز الثالث من خلال تواجد متعبة 9 دقائق 17 ثانية 34 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمبارك بن محمد بن قطامي آل فهيدة المري. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الكرام، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم بتحية الإسلام، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية. على بركة الله ينطلق شوطنا 12 للقعدان الإجذاع، ومن مسافة 6 كيلومترات. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيكاب للفايز بالمركز الأول. أتقدم مباشرة مع المركز الأول. البداية والصدارة هنا مبلش مع المركز الأول هنا بشعار علي بن متلع بن مسلي العتيبي. يتقدم مع المركز الأول هنا أبو متلع على أول الأسماء، هنا مع مبلش مع المركز الأول. ثاني الأسماء وثاني التحديات هنا التغيير الذي طرى وجرى على المركز الأول. شاهين ناصر بن محسن بن محمد بن جمعان من يقدم لنا شاهين في هذه اللحظات. المركز الثالث، ثالث الأسماء وثالث التحديات مفوض هجن السيلية من يتقدم. هنا شعار العيدة مع المركز الثالث. المركز الرابع، رابع الأسماء ورابع التحديات، يتقدم مع المركز الرابع مصدع خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري هنا على رابع الأسماء. المركز الخامس، خامس المراكز، يتقدم في هذه اللحظات الفارس مع المركز الخامس صالح بن مفتاح بن فرج آل عبد الله هنا مع المركز الخامس. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة. أعود متابعينا الكرام مع الفايز هادي بن فرج بن جابر بن ذيبان المري. يتقدم مع المركز الأول. المركز الثاني، ثاني الأسماء وثاني التحديات، مبلش مع المركز الثاني. يتقدم هنا بشعار علي بن متلع بن مسلي العتيبي. يتقدم مع مبلش على ثاني التحديات. المركز الثالث يتقدم شعار العيدة، يتقدم هنا شعار اللورد على ثالث المراكز مع مفوض هجن السيلية على ثالث المراكز. المركز الرابع مصدع مع المركز الرابع خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. يتقدم مع المركز الرابع. المركز الخامس يتقدم في هذه اللحظات على خامس الأسماء الفارس صالح بن مفتاح بن فرج آل عبد الله. يتقدم وينطلق هنا على خامس المراكز. نداؤنا الثاني متابعينا مشاهدينا الكرام للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود مع الثنائي ما بين مبلش وما بين الفايز هنا مع المركز الأول. يتقدم بشعار هادي بن فرج بن جابر بن ذيبان المري. يتقدم مع المركز الأول، يتواصل مع الفايز على أول الأسماء اللاند كروزر بكب بالانتظار. المركز الثاني مبلش يا علي مبلش. يتقدم مع المركز الثاني بشعار علي بن متلع بن مسلي العتيبي. يتقدم ويتواصل مع مبلش على ثاني الأسماء
الأسماء هجن السيلية مع المركز الثالث، واصل مفوض مع المركز الثالث هنا بشعار السيلاوي، شعار هجن السيلية على ثالث الأسماء. هنا شعار عبد الله بن سعيد العيدة، الشعار التاريخي، الشعار الكبير الذي دائما وابدا ما نراه إلا في أشواط الرموز. الله الله، المركز الرابع يتقدم على رابع الأسماء، مصدع مع المركز الرابع خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري، يتواصل مع مصدع على رابع الأسماء. المركز الخامس هنا بخامس الأسماء الفارس صالح بن مفتاح بن فرج آل عبد الله، يتقدم هنا مع المركز الخامس. الفارس. ولكن متابعينا الكرام، أعود مع المركز الأول، أعود مع البداية، أعود مع الصدارة. الفايز هادي بن فرج بن جابر بن ذيبان المري، يتقدم مع المركز الأول، يتقدم مع الصدارة مع الريادة. ولكن الشعار السيلاوي يتقدم مع المركز الثاني. هنا شعار هجن السيلية على ثاني الأسماء مع مفوض. المركز الثالث وصل مبلش مع المركز الثالث علي بن متلع بن مسلي العتيبي، يتقدم هنا ابو متلع على ثالث الأسماء. المركز الرابع يتقدم في رابع الأسماء مصدع مع المركز الرابع خالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري، هنا مع المركز الرابع. المركز الخامس وصل الفارس بشعار صالح بن مفتاح بن فرج آل عبد الله، وايضا ارى شعار بن نايفة مع المركز السادس مع الحذر حمد بن تراحيب بن محمد بن نايف الهاجري. ولكن الشعار السيلاوي غير مع المركز الأول، غير مع البداية، مفوض مع المركز الأول. هجن السيلية على أول الأسماء، على أول التحديات. الفايز مع المركز الثاني، الفايز على ثاني الأسماء هادي بن فرج بن جابر بن ذيبان المري. ولكن بو متلع واصل مع المركز الثالث مع مبلش 1200. ما تبقى عن خط النهاية، ما تبقى عن الناموس، ما تبقى عن التويوتا لاند كروزر بيك اب. المركز الرابع وصل مصدع، وصل الفارس، وصل في هذه اللحظات الفايز علي بن فهد بن سعيد بن سلطان آل حنيتم، يتقدم مع المركز الخامس. مفوض مع المركز الأول، مفوض مع البداية. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. وصل مبلش علي بن متلع بن مسلي العتيبي. ولكن القادم هنا الفايز يا مبلشهم علي بن متلع بن مسلي العتيبي، يتقدم مع المركز الأول. علي يا علي، مبلش مع المركز الأول، مبلش مع البداية. هنا بشعار علي بن متلع بن مسلي العتيبي. مفوض مع المركز الثالث، والفايز مع المركز الثاني التويوتا لاند كروزر بيك اب، التويوتا لاند كروزر بيك اب. الله مبلش يا مبلشهم علي بن متلع بن مسلي العتيبي يغادر بالناموس، يغادر بالتويوتا لاند كروزر بيك اب. سلام يا ابو متلع، سلام، تهانينا والناموس من الاعماق لعلي بن متلع بن مسلي العتيبي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني الفايز علي بن فهيد بن سعيد بن سلطان آل حنيتم. المركز الثالث مفوض هجن السيلية. المركز الرابع سياف صالح بن حمد القمرة. المركز الخامس
الحذر حمد بن ترحيب بن محمد بن نايفة الهاجري. متابعينا مشاهدينا الكرام، هنا مبلش وهنا إبداعات ومثلح من قدم لنا مبلش في هذا الشوط المميز، وانتزع التويوتا لاند كروزر بيك اب بالتوقيت الزمني 9 دقائق 12 ثانية 14 جزء من الثانية تهانينا، والناموس لعلي بن متلح بن مسلي العتيبي على هذا الفوز والانتصار. المركز الثاني الفايز علي بن فهيد بن سعيد آل حنيتم التوقيت الزمني 9 دقائق 14 ثانية 96 جزء من الثانية تهانينا، والناموس المركز الثالث مفوض هجن السيلية التوقيت الزمني 9 دقائق 15 ثانية 27 جزء من الثانية تهانينا، والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة شوطا يلي الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان وهذا الكرنفال وهذا العرس التراثي الأصيل، مع انطلاقة شوطنا 13 الخاص بالإبداع الإبكار. المسافة هي 6 كيلومترات، انطلاقات مميزة في هذا الصباح ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه من كل سوء ومكروه. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط، كما نذكر بأن رصد لهذا الشوط جائزة عينية عبارة عن سيارة للفائز بالمركز الأول تويوتا لاند كروزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نسير وإياكم ونتابع مجريات وأمور هذا الشوط، نسير للصدارة وتابع الحذر في هذه اللحظات. حمدان بن علي بن محمد الغفراني يقدم لنا الحذر مع انطلاقة الصدارة وانطلاقة البداية الأولى. المركز الثاني وتابع ند مع المركز الثاني، وتابع دوشة مع المركز الثالث. حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري يقدم لنا دوشة مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع اللي وصلت تصل نبا مع المركز الثالث، وانطلاقة جابر بن علي بن جابر بن نجم يقدم لنا نبا مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع اللي وصلت في هذه اللحظات تصل بشعار البطين من يقدم لنا الغزيل علي بن سالم بن محمد بن حمد البطين مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة تصل الكاسبية مع المركز الخامس. سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي يقدم لنا انطلاقة الكاسبية مع النداء الأول للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع للمراكز الخمس المتميزة والمتقدمة، لكن العودة دائما وين؟ العودة دائما للصدارة، للبداية لكي يتابع الحذر على الصدارة، وحذاري من الحذر يا اخواني مع انطلاقة الغفراني على الصدارة. على المركز الاول حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري يقدم لنا الحذر في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع دوشة مع المركز الثاني، وانطلاقة شعار بن نايفة حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري يقدم لنا دوشة على المركز الثاني. المركز الثالث نبا وانطلاقة بن نجم من يبحث عن النجومية
الكاسبية في هذا الصباح المميز الخاص بسن الإجداع وانطلاقة نبأ جابر بن علي بن جابر بن نجم مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الأسماء القادمة في هذه اللحظات والشعارات المميزة الباحثة عن الفوز. وتابع اللي وصلت اللي حضرت الغزيل مع انطلاقة المركز الرابع. علي بن سالم البطين يقدم لنا الغزيل مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع الكاسبية مع المركز الخامس في هذه اللحظات. سعود بن عبد الله بن أحمد النعيمي مع المركز الخامس يقدم لنا الكاسبية في هذه اللحظات. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع عبر قنوات الريان وقنوات الكاس. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع الصدارة والمركز الأول في هذه اللحظات. وتابع الحذر على المركز الأول حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري يقدم لنا انطلاقة الحذر. المركز الثاني وتابع بن نجم مع المركز الثاني يقدم لنا نبأ وانطلاقة جابر بن علي بن جابر بن نجم يقدم لنا نبأ مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع بن نايفة يقدم لنا دوشة مع المركز الثالث. حمد بن محمد بن نايفة الهاجري مع انطلاقة دوشة. المركز الرابع وتابع الغزيل في هذه اللحظات وانطلاقة الغزيل مع المركز الرابع. علي بن سالم بن محمد بن حمد البطين يقدم لنا الغزيل. والمركز الخامس وتابع اللي وصلت صدى مع المركز الخامس. علي بن سعد بن راشد بن عنزان النعيمي مع المركز الخامس يقدم لنا صدى مع انطلاقة خامس المراكز. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع. لكن بنعود للصدارة، بنعود للبداية لكي يتابع مثلث الناموس في هذه اللحظات. 3 أسماء في موقع واحد لكن بقيادة من المسار الأول في هذه اللحظات. تابع الغفراني يقدم لنا الحذر حمدان بن علي بن محمد الغفراني. المركز الثاني جابر بن علي بن نجم يقدم لنا نبأ. ولكن تابع اللي وصلت الغزيل في هذه اللحظات وانطلاقة البطين. علي بن سالم بن محمد بن حمد البطين. ركز يا خليل والتركيز مطلوب مع انطلاقة ماركة العمال. وتابع المركز الثالث وتابع اللي وصلت صدى. واسمع صدى صوتك مع ضجة الناس مع الكيلو الأخير وانطلاقة بو سعد. علي بن سعد بن راشد بن عنزان النعيمي يقدم لنا صدى. والمركز الرابع وتابع بن نايفة يقدم لنا دوشة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع بالنجم مع المركز الخامس. وتابع البريدي وتابع الاسماء القادمه. لكن بنعود للصداره، بنعود للبدايه. وتابع الغزيل على الصداره على المركز الاول. علي بن سالم بن محمد بن حمد البطين مع انطلاقه الغزيل حتى هذه اللحظات. وتابع الحذر على المركز الثاني وانطلاقه حمدان بن علي بن محمد الغفراني. لكن بنسلم ونقول سلام عجايب، سلام تحية واحترام يا ابو سالم. مشكور يا خليل، مشكور على هذا الاداء المميز والاكثر من رائع اللي تقدمه الغزيل مع الصدارة مع البداية. سلام يا المملكة، سلام تحية واحترام لابناء عجايب على هذا الاداء المميز. تهانينا والناموس لعلي بن سالم بن محمد بن حمد البطين من قدم لنا الغزيل مع الاداء المميز. المركز الثاني صدى لعلي بن سعد بن راشد بن عنزان النعيمي. والمركز الثالث
المركز الثالث الحذر لحمدان بن علي بن محمد الغفراني، والمركز الرابع العابر حمد بن محمد بن سالم الوهيبي، والمركز الخامس دوشة حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري. ثاني والناموس البطين على هذا الأداء المميز علي بن سالم بن محمد بن حمد البطين قدم لنا الجيد. توقيت زمني وغدره 9 دقائق و9 ثواني و4 أو 41 جزء من الثاني. ثانينا هو الناموس المركز الثاني، من وصلت صدى مع المركز الثاني 9 دقائق 11 ثانية 27 جزء من الثاني. ثانينا هو الناموس لعلي بن سعد بن راشد بن عنزان النعيمي. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث وصلت الحذرة حمدان بن علي بن محمد الغفراني المري. توقيت زمني وغدره 9 دقائق 11 ثانية 67 جزء من الثاني. ثاني والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في هذه الانطلاقات والتحديات الخاصة بسن الإبداع، سن الإمتاع على بركة الله. ينطلق شوطنا الرابع عشر، شوط خاص بالقعدان، لاند كروزر بيك اب في الانتظار للفائز بالمركز الاول. ابدا مع هذه الاسماء، ابدا مع هذه الشعارات، شعارات يا ابناء القبائل الحاضره هنا على ارضيه ميدان الشحانيه في مهرجان الامير الوالد. على البركه نسير دائما، نتابع البدايه والصداره ومنافسات البدايه. هناك الصداره مع فواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي، من يبدا بالبدايه، من يتقدم على الصداره وعلى الانطلاق الاول. بينما أتابع هناك من الجانب الآخر هذه الأسماء المتواجدة والمنطلقة في هذا الشوط كما تتابعونها عبر قناة الريان الناقلة لهذه الأحداث، لهذا الموروث الشعبي هنا على أرضية ميدان التحدي. من الجانب الآخر أتابع الأسد صالح بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يغير إلى الصدارة وإلى البداية. بينما هناك أتابع ثالث المراكز مشاهدينا الكرام، وصل برق عويضة بن خميس بن عويضة المريخي يتقدم مع ثالث المراكز ورابع الأسماء في هذه اللحظات. وصل حظ عنتر بن عبد الله بن طالب بن تويم المنخس، وخامس الأسماء أتابع جوجل يصل مع خامس المراكز راشد بن محمد بن جار الله المري مع خامس الأسماء. هذه الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الشوط وهذا الاندفاع، ولكن العودة هناك مع الأسد على البداية على مقدمة الشوط. صالح بن علي بن سالم بن سنيد الدعية يبدأ هذه البداية، ينطلق على هذا المسار الأول مع الأسد. بينما أتابع برق قادم مع ثاني المراكز الله يا المريخي يتقدم شعار عويضة بن خميس بن عويضة المريخي. مرحبا أيضا في هذا الأداء والانطلاق القادم برق. بينما أتابع من الجانب الآخر حظ عنتر بن عبد الله بن طالب بن تويم المنخس يتقدم. هناك من الجانب الآخر شعار الزعبي هنا متواجد مع رابع الأسماء فواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي قادم في هذه اللحظات. بينما من الجانب الآخر أتابع التقدم والوصول من جوجل راشد بن حمد بن جار الله المري هنا القادم والمتواجد مع خامس المراكز. مشاهدينا الكرام هذه الأسماء الأولى المتقدمة في هذا الشوط وهذا التحدي وهذا الاندفاع الممتاز. مشاهدينا الكرام الله
الله يا البداية، الله يا الدعية هنا مع مقدمة شوط مع الأسد على البداية والصدارة. صالح بن علي بن سالم بن سنيد الدعية مع أول المراكز، والبداية هناك مع الأسد، بينما يتابع القادم حظ عنتر بن عبد الله بن طالب بن تويب المنخس. ولكن الله يا المريخي قادم المريخي بشعاره المميز، يقدم برق عويضة بالخميس بن عويضة. المريخي قادم في هذه اللحظات يغير إلى ثاني المراكز، بينما يتابع القادم جوجل مع رابع المراكز لراشد بن حمد بن جار الله المري، يتقدم في هذه اللحظات. يبدأ أيضا بالاقتراب ووصول هنا من بواج عبد الله بن حساب بن راشد الزعبي. ولكن الأسماء قادمة. عفرين قادم، حمد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور. الله يا الأسماء، الله يا الشعارات المتواجدة مشاهدينا الكرام في هذا الشوط، في هذا الانطلاق، في هذا التحدي، في منافسات الإجلاع. الله الدعية ب2 كيلو، 2 كيلو ما تبقى عن خط النهاية، وهناك الدعية، هناك الأسد وشعار الدعية على مقدمة الشوط مع الأسد. صالح بن علي بن سالم بن سريد الدعية هنا مع البداية والصدارة. الله بدأ أيضا بالانطلاق الدعية وشعاره هنا مع الأسد على مقدمة الشوط، والمريخي قادم مع ايضا برق عويضة بن خميس بن عويضة المريخي. ومن الجانب الاخر وتابع حظ عنتر بن عبد الله بن طالب بن ثويب المنخس قادم مع ثالث المراكز. وهنا وصول من جوجل، يبحث جوجل عن ناموس، عن سيارة هذا الشوط، راشد بن حمد بن جار الله المري. وهنا الزعبي مع بواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي. الاسماء قادمة، الشعارات متواجدة مشاهدينا الكرام في هذا الشوط. الله 1200 يدعية عن خط النهاية. شوف القادم حظ عنتر بن عبد الله بن طالب بن ثويب المنخس، والمريخي يتابع الموقف. خطير المريخي يقدم برق عويضة بن خميس بن عويضة المريخي. وهنا بواج الزعبي قادم مع هذه اللحظات، عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي. الله يا الاسماء، الله يا التحديات القادمه. وتابع وصول من عفرين حمد بن صالح بن بريك المجدور. ولكن شوف القادم، وصل الفايز صالح بن محمد بن علي السندوانة قادم مع هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. ولكن العودة إلى البداية، الله المريخي مع الصدارة، غادر بناموس هذا الشوط. برق على الصدارة، برق على مقدمة الشوط. عويضة بن خميس بن عويضة المريخي هنا مع البداية مع الصدارة. برق الله يا المريخي هنا مع برق على الصدارة. الله غادر وذهب بناموس هذا الشوط مهديا أهالي روضة راشد. ومشكور يا الهاشمي من يتابع هذا الشعار، محمد الهاشمي. الله مشكور يا عويضة بن خميس بن عويضة المريخي. واسعد الله صباحكم يا اهالي روضة راشد على هذا الفوز والانتصار هنا بقيادة الهاشمي. الله والثانية لمحمد بن خميس المريخي ايضا من يتابع هذا الشعار. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار، تهانينا والناموس لعويضة بن خميس بن عويضة المريخي على فوز برق بالمركز الاول. ثاني المراكز الفايز، وصل الفايز لفايز بمشعل بن حسن آل زيد الشريف. ما جبنا له طاري الا عند خط النهايه. من وصل ايضا في ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من الاسد صالح بن علي بن سالم بن سريد الدعيه. رابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام بواج عبد الله بن حسام بن راشد الزعبي. وخامسا وصل الفايز صالح بن محمد بن علي السندوانة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام.
تابعنا برق من استطاع أن ينتزع ناموسي هذا الشوط مهديا أهالي روضة راشد ناموس صباحي مستحق ب9 دقائق 10 ثواني 94 جزء من الثانية. الثانية لعويض الخميس بن عويض المريخي. ومشكور يا محمد الهاشمي من تابع هذا الشعار. في ثاني المراكز وصل الفايز، ما جبنا له طاري إلا عند خط النهاية. وصل الفايز ب9 دقائق 14 ثانية 19 جزء من الثانية. تهانينا وناموس لفايز بن مشعل بن حسن آل زيد الشريف من وصل مع ثاني المراكز. بينما وصل في ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من الأسد ب9 دقائق 18 ثانية 34 جزء من الثانية. الثانية لصالح بن علي بن سالم بن سليد الدعية. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أحييكم وأرحب بكم أجمل ترحيب بهذه الانطلاقات المتواصلة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية ضمن فعاليات مهرجان الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني حفظه الله ورعاه. انطلاقة الشوط ال15 لفئة الجداع الابكار ينطلق من مسافة 6 كيلومترات حاملا بطياته هذه الأسماء والشعارات الكبيرة الباحثة عن الناموس المتواجدة من هذا التحدي الكبير. هناك السيارة رصدت لصاحبة المركز الأول من بين هذه الشعارات المميزة من بين هذه الأسماء اللامعة في هذا العالم الساحر. نبدأ بعد المراكز ومع الصدارة مباشرة. البداية أول المراكز تتواجد في هذه المنافسات الزعفران بقيادة سالم بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري، ولكن من غيرت واحتلت الصدارة مباشرة في موقع التحدي والمنافسة. هنا سحابة لناصر بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي يتابع هذا التحدي الكبير وهذه المنافسة المميزة. بينما هنا صوغة على المركز الثاني تسللت إلى المركز الأول. صوغة لمحمد بن راشد بن جابر بن حمد بن مسعود يتواجد مشاركا مع صوغة التي تنطلق في موقع التحدي والمنافسة. المركز الثاني سحابة بن جبر النعيمي. المركز الثالث القادمة شديدة وغانم بن محمد بن زايد الخيارين يتواجد هنا مشاركا في هذا التحدي على المركز الثالث. المركز الرابع المتواجدة تكريم علي بن حمد بن علي العطية يقدم لنا تكريم على المركز الرابع. المركز الخامس شعارك يا بن سلامة يتواجد هنا مع الزعفرانة سالم بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري مشاركا هنا منطلقا في هذا التحدي متواجد مع الزعفرانة على المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مستمعين الأفاضل للخمس الأسماء الأولى التي سيطرت وجاءت في موقع التحدي والإذاعة في هذا المسار المميز في هذا العالم الساحر في هذه الرياضة العريقة. نتابع هذه الشعارات الكبيرة المتواجدة من أجل التحدي والحاضرة من أجل أن تخطف ناموس هذا الشوط ونقطة ثمينة في هذا المهرجان الكبير في هذا الكرنفال المميز الذي يتواصل ب5 أيامه مع هذه الأسماء والشعارات اللامعة التي هنا تتنافس من أجل التحدي من أجل هذه المنافسات المميزة. نعود مباشرة مع البداية. بن مسعود هنا ينطلق مع الصدارة وصوغة هي القائدة لمجرات هذا الشوط. محمد بن راشد بن جابر بن حمد بن مسعود يتقدم ينطلق مع القيادة والريادة بانفرادة صوغة على البداية، ولكن سحابة يا سحابة الخير هنا تواصل مسيرة الضغط. بدأت أن تنتزع المركز الأول من صوغة. سحابة تسللت إلى صدارة الشوط. ناصر بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي أحد المميزين أحد القادمين أحد الحاضرين في هذا العالم الساحر المتواجدين دائما في هذه المنافسة. شعار ناصر بن محمد بن ناصر الجبر النعيمي يقدم لنا سحابة. بينما المركز الثالث أتابع هنا شعار الخيارين وتصل مباشرة في هذه التحديات شديدة في هذا التحدي الكبير. وقادم هنا غانم بن محمد بن زايد الخيارين هذا الشعار الكبير الذي له صولات وجولات في هذا العالم الساحر يتقدم مشاركا
الثنتين يتقدم في هذا التحدي الجميل على المركز الثالث. المركز الرابع شعار العطية وتكريم، تتقدم إلى المركز الرابع علي بن حمد بن علي بن حمد العطية وتكريم، تريد أن تكرم مالكها بناموس هذا الشوط بأن تظفر بهذه السيارة التي رصدت لهذا الشوط. بينما المركز الخامس شعار بن سلامة، أحد النجوم، أحد الخبراء المتواجدين الحاضرين دائما في هذه المنافسة، المتواجدين في هذه الرياضة، يقدم لنا الزعفران السالم بن علي بن حمد بن سلامة الهاجري والمحنك عبد الله بن علي بن سلامة الهاجري. يتابع هذا التحدي، يراقب هذه المنافسة، يراقب الزعفران ويترقب اللحظات الأخيرة لكي ينقضوا على الصدارة مع الزعفرانة التي تحتل المركز الخامس بهذه اللحظات. هذه النتيجة للخمس الأسماء المميزة التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة التي تشارك في هذا التحدي الكبير، وتنطلق في موقع الصراع والنزاع من أجل الناموس، من أجل الانتصار. ولكن نتابع شعارات كبيرة بدأت تقترب من موقع الصدارة، بدأت تقترب من موقع التحدي، والمنافسة غادمة وطامعة بانتزاع الناموس بهذا الانتصار. شعار ابو سحيم، شعار زيد بن محسن بن ديلة، وشعار بن ديلة الآخر أيضا، وشعار الشراب، هذا شعارات العمالقة القادمين الحاضرين في هذه المنافسة متواجدين. ولكن النعيمي ما زال قائدا، ما زال متربعا على عرش الصدارة مع سحابة التي تنطلق مع المرتبة الأولى. يتقدم ناصر بن محمد بن ناصر آل جبر النعيمي. السيارة يا النعيمي، السيارة عندها خط النهاية، ولكن أرى الشعارات مميزة بدأت تقترب في هذا التحدي الكبير. ولكن تكريم العطية على المركز الثاني، عينها على سحابة لكي تخطف منها المركز الأول. علي بن حمد بن علي بن حمد العطية يقدم لنا تكريم وشديد على المركز الثالث. تسللت إلى المركز الثاني غانم بن محمد بن زايد الخيارين المركز الرابع. هنا ما زالت صوغة لمحمد بن راشد بن جابر بن مسعود، ولكن عجيبة قادمة عجيبة. وقادم ابو سحيم، قادم المغامر. الله يا المغامر، اسم تميز وابدع وقدم الكثير من الاسماء المميزة. وصلت الشعارات الكبيرة، وصلت الاسماء المميزة عجيبة بملكية عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. بدت الحركة، ولكن الخيارين خطرين، الخيارين مع الكيلومتر الأخير. السيارة شديدة والمنافسة في شدة بهذه اللحظات. اشتدت المعركة بين العمالقة والكبار في هذا المسار، شديدة على البداية. غانم بن محمد بن زايد الخيارين، سحابة ما زالت متواجدة، ما زالت طامعة بهذا الناموس المميز. ناصر بن محمد بن ناصر آل جبر النعيمي المركز الثالث. وصلت صوغة محمد بن راشد بن مسعود المركز الرابع. عجيبة قادمة، وقادم المغامر عبد الرحمن بن سعيد بن حمد الفسل المري. ابو سحيم حاضر ومتواجد في هذه المنافسة، في هذا التحدي الكبير للمركز الخامس. نعطيها هنا نشب، وصلت نشب مبارك بن راشد بن سعيد بن قربان الجحيش. ولكن نعود مع البداية شديدة واللحظات الأخيرة شديدة واللحظات الخطيرة. غانم بن محمد بن زايد الخيارين وصبيح الغيلاني يتابع شديدة واللحظات الأخيرة. هنا صوغة على المركز الثاني بقيادة محمد بن راشد بن جابر بن مسعود. ولكن الخيارين، هذا الشعار المميز، هذا الشعار التاريخي، هذا الشعار العريق القادم بحاضره وماضيه العريق. يتقدم غانم بن محمد بن زايد الخيارين، يفوز بناموس هذا الشوط. شديدة تنتزع السيارة، والسيارة معك يا الخيارين. تهاني لغانم بن محمد بن زايد الخيارين على فوز شديدة بناموس هذا الشوط. المركز الثاني وصلت صوغة لمحمد بن راشد بن جابر بن مسعود المركز الثالث. غبة لمحسن بن راشد بن هادي النديلة. المركز الرابع سحابة لناصر بن محمد الجبر النعيمي. المركز الخامس نشب لمبارك بن راشد بن سعيد بن قربان
آل جحيش. هكذا مشاهدينا الكرام المنافسة فكانت شديدة حاضرة بهذه المنافسة من البداية، ووصلت إلى خط النهاية معلنة الفوز بالناموس. 9 دقائق 14 ثانية 21 جزء من الثانية. تهايو ناموس لغانم بن محمد بن زايد الخيارين وسعادة محمد بن زايد الخيارين الداعم الرسمي لهذا الشعار على فوز شديدة وتحقيقا للإنجاز. المركز الثاني صوغة قدمت أداء متميز. 9 دقائق 15 ثانية 59 جزء من الثانية. تهايو ناموس لمحمد بن راشد بن مسعود على فوز صوغة في المركز الثاني. المركز الثالث غبة فاجأتنا مع اللحظات الأخيرة، جاءت حصلت على المركز الثالث. 9 دقائق 16 ثانية 25 جزء من الثانية. تهايو ناموس لمحسن بن راشد بن هادي بن نديله المري على فوز غبة في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بكم من جديد حولنا الكريم مع فعاليات يومنا الخامس من عمر هذا المهرجان الغالي، المهرجان السنوي المقام على سيدي صاحب السمو الأمير الوالد الشيخ حمد بن خليفة الثاني حفظه الله ورعاه من كل شر ومكروه. لنبدأ مع انطلاقة شوطنا السادس عشر ومع تحديات ومنافسات هذا الشوط المخصص لفئة القعدان، الإجداع والمتعة الحاضرة مع شعارات أبناء القبائل، شعارات أبناء دول مجلس التعاون. فمرحبا بجميع المشاركين الحاضرين وأيضا المتابعين عبر شاشة قناة الريان الفضائية. لنبدأ مع مسيرة النداء لهذه الأسماء الخمسة الأولى الحاضرة والمتقدمة. شوط مليء بالأعداد، مليء بالإثارة، مليء بالقوة، مليء بالندية من قبل هذه الأسماء المنطلقة والباحثة عن كلمة الناموس. لنبدأ مباشرة مع المركز الأول، لنتابع على البداية شاهين حمد
بن عمير بن عرار الرمزاني النعيمي يقدم لنا شعاره على البداية وعلى أول المراكز. المركز الثاني التواجد من الحسيني عبد الله بن صالح بن عبده المري يقدم لنا الحسيني على المركز الثاني. بدأ يندفع نحو المركز الأول ليأتي شعار النعيمي على المركز الثاني. المركز الثالث التواجد من وقات ناصر بن حمد بن ناصر بن جمعان يتواجد شعاره ويحضر على المركز الثالث. رابعا نتابع القدوم والوصول من قبل الواعي عبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي يتواجد ايضا شعاره مع المركز الرابع ليتابع مسيرته بالتحديات وبالانجازات. المركز الخامس الوصول مشاهدينا الكرام من شرفنا بانطلاقه نحو النداء ونحو المركز الخامس ناصر بن ماجد بن محمد الجفال النعيمي يحضر ايضا شعاره مع دائرة الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة. خلف الخمس نتابع لقطة جميلة من أيمنة الميدان لهذه الأسماء المتقدمة وللشعارات الحاضرة وللسيل الجارف من الجذاع. سيل جارف بقيادة شعار الحريري زميلنا الإعلامي مسعود الحريري يقدم لنا أيضا شعاره بقيادة سيل جارف خلف النداء للأسماء القادمة والواصلة لا محالة. نتابع أيضا هذه الأسماء وهذه الشعارات على الكادر الأسفل من شاشة قناة الريان الفضائية. هذه التحديات هذه فعاليات شوطنا المنطلق لنعود بحضراتكم لنستجد النداء مع البداية ولنرى جديد المقدمة. لا جديد على الصدارة. التواجد والانطلاق من شعار بن عبده الحاضر والمتواجد على المركز الأول قائدا للأسماء مقدما لنا الحسيني على البداية وعلى المركز الأول. الحسيني من يتواجد على أول المراكز كما أسلفت ناصر بن صالح بن عبده من يقدم لنا الحسيني، لكن المركز الأول ينخطف من قبل من افتتح النداء بندائنا الأول الحاضر والمنطلق وقاد على المركز الأول. وقاد لناصر بن حمد بن ناصر بن جمعان وهذا اللي كان على المركز الثالث يحضر على المركز الأول. المركز الثاني التواجد من الواعي اللي صحصح وعى وأيضا صحى بانطلاقته واندفع من المركز الرابع متابعا مسيرته بالإنجازات بالانطلاقات المميزة ليحضر معنا على المركز الأول غائدا لمجريات هذا الشوط صاحبا أيضا البساط من تحت يخف القعدان الحاضرة ليكون هو المصاحب بالانطلاق للكادر الأول مع البداية ومع المركز الأول. عبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي من يمتلك لنا انطلاقة الواعي على المركز الأول. المركز الثاني التواجد مشاهدينا الكرام من وقاد المعلن والمتواجد بتحديات شعاره ناصر بن حمد بن ناصر بن جمعان من يمتلك وقاد المركز الثالث حامل الرقم 3 الحسيني عبد الله بن صالح بن عبده المري. والمركز الرابع المتقدم المستشار باستشاراته يحضر بسلالة وماركة المستشار يندفع حاملا للرقم 1 يمن النفس مالك بأن ينتزع المركز الأول. حمد بن مرزوق بن حمد بن حنظل آل فحيده المري من يمتلك المستشار يتابع مسعود بن سعيد الحريري في عملية التضمير. المركز الخامس وصل مشاهدينا الكرام حامل الرقم 5 ليصل شعار بن الدعية شعار سطر أيضا بحروف من ذهب شعار توج في مهرجاناتنا السابقة وفي الأعوام الماضية عاصر الماضي والحاضر بتحدياته بانطلاقاته بتقديم النوعيات النادرة التي يحملها لنا أيضا هذا الشعار ويرافقها الوالد علي بن سالم بن سعيد الدعية ليتقدم الواعي لجابر بن سعيد بن سالم بن سعيد الدعية على المركز الخامس. المركز الخامس أيضا بدأ التغيير والتسلل والقدوم والانطلاق من قبل مبحر لمحمد بن سالم بن مسلم النابت المري آخر اسم مدون معنا في كشف التعليق يحضر بهذه اللحظات ليتسلل نحو المركز الثالث لينطلق منافسا للأسماء. هذا هو النداء الثاني دعنا على مسامعكم بالوفاء والتمام للأسماء
الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة بمسيرة وانطلاقة هذه الأسماء القوية الحاضرة للقوة والحضور دائما، تحضر هذه الشعارات، تحضر هذه الانطلاقات والتحديات. يعني وصلت لسن الإجزاء وما أهلت لهذا السن إلا بإنجازات سابقة، إلا بإنجازات منذ الصغر في سن المفاريد والحقائق واللقاية. وهذا هو الملتقى الجميل والمتعة مع سن الإجزاء ومع منافسات الكبار والستة كيلومترات. لنعود نحو البداية لنتابع مع المقدمة شعار الحميدي الحاضر والمتواجد على المركز الأول. يعلن الحضور ويعلن بأن حتى هذه اللحظات بطل هذا الشوط وأنه المتوج بانطلاقة الواعي على المركز الأول، مفتتحا مجريات لافتة 1500 متر. الواعي الواعي الواعي، تعود الملكية لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي. حافظ يا الحميدي، حافظ على هذا المركز. إني أرى الأسماء قادمة غادمة آتية لا محالة. أيضا القدوم الوصول من قبل شعار من التعية. القادم على المركز الثاني الواعي جابر بن سعيد بن سالم بن سعيد التعية. الواعي والواعي على المركز الأول والثاني. يبدو بأنها شقاء من الفحل، يبدو أنها من سلالة الواعي المملوك لإنتاج أم السبار. يحضر الواعي على المركز الأول ويحضر الواعي على المركز الثاني. المركز الثالث القادم مبهر محمد بن سالم النابت. المركز الرابع الوصول من مشرف ناصر بن ماجد بن محمد النعيمي. خطير هذا اللي وصل مشرف على المركز الرابع. المركز الخامس التقدم الخلاوي جابر بن ناصر بن محمد آل زبدان المري. لكن وين الواعي؟ وين الحميدي؟ الحميدي هناك مع الناموس حتى هذه اللحظات مع المركز الأول منذ منتصف المسافة. يسيطر تمام السيطرة على أول المراكز، يحافظ حتى هذه اللحظات مع الواعي وبدون أي تعليمات، بدون أي أوامر، لا خطورة أبدا، لا خطورة حتى هذه اللحظات من قبل شعار الحميدي على المركز الأول. يعتمد مع الواعي بأنه صاحب الكلمة، صاحب الناموس، المتوج حتى هذه اللحظات. الواعي هو صاحب ناموس هذا الشوط. بدأ الانطلاق، بدأ الاندفاع، بدأ التحليق والعرض المميز لانطلاقة الواعي مع البداية. لكن المركز الثاني الزبداني بن شابل يقدم لنا شعاره وخلاص. الحميدي قفل مجريات الشوط مع الواعي ومع ايضا سلالة الواعي الخاطف للمركز الاول والخاطف لناموس هذا الشوط الثاني. والتبريكات لعبد الله بن خالد بن ناصر الحميدي. سلمة يمينك الحميدي، من حافظ على هذا المركز وحافظ على الواعي من كان خاطفا للمركز الاول متوجا بمسيرة هذا الشوط. المركز الثاني وصل الخلاوي لجابر بن ناصر الزبدان المري. المركز الثالث كان الوصول من قبل معالج لعبد الرحمن بن ناصر حباب الهادي. المركز الرابع وصل الواعي لجابر بن سعيد التعية المري. المركز الخامس كان الوصول من قبل رهو لقيس بن راشد بن سالم المالكي. مشاهدينا الكرام، تابعنا الواعي والتوقيت الزمني لحظة الفوز 9 دقائق 23 90 من الثانية. انتهى التبريكات زفوة لعبد الله بن خالد بن ناصر بن عبد الله الحميدي على هذا الفوز. المستحق المركز الثاني وصل الخلاوي 9 دقائق 24 90 من الثانية. انتهى التبريكات لجابر بن ناصر بن محمد الزبدان المري. ثالثا كان الوصول من قبل المركز الثالث. نتابع معكم مشاهدينا الكرام لحظة وصول صاحب المركز الثالث من فاز ثالثا من الجانب الايمن شعار بن حباب. بالفعل معالج 9 دقائق 27 89 من الثانية. الثاني التبريكات زفوة لمالك معالج عبد الرحمن بن ناصر بن محمد حباب الهاجم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، اسعد الله صباحكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، مع تواصل الانطلاقات في هذا الصباح مع سن الإجذاع، سن الإبداع والتحدي. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب تنتظر الفائز بالمركز الأول. نتابع مقدمة هذا الشوط والمركز
الأول في هذا التحدي وفي هذا الانطلاق على أول المراكز. نتابع البندقية للسيد حمد بن غانم بن سلطان. الهديف يتواصل في البداية والانطلاق الأول، بينما المركز الثاني نتابع القدوم والانطلاق مع ثاني المراكز. نتابع نصيبة للسيد ناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري يتقدم في المركز الثاني، بينما المركز الثالث نتابع الدانة للسيد راشد بن حمد بن محمد بن قعيز المري على مستوى المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع الوصول والانطلاق من قبل شموخ لعبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري يتقدم في المركز الرابع. ناخذ المركز الخامس لنتابع الوصول والتقدم من قبل الغشوم للسيد سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع النداء الأول، ونذهب مباشرة إلى البداية لنتابع البندقية على مقدمة هذا الشوط. البندقية وهالي معيذر يتابعون هذا الانطلاق الكبير، شعار حمد بن غانم بن سلطان. الهديف يتقدم في المركز الأول، بينما المركز الثاني يتابع الانطلاق على مستوى المركز الثاني. نتابع الوصول والتقدم مشاهدينا الكرام من قبل شموخ لعبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث اللي خطفت المركز الثاني هذه مشاهدينا الاعزاء نصيبه للسيد ناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري، بينما شعار بن قحيز يتقدم في هذه اللحظات على مستوى المركز الرابع من خلال انطلاقة الدانة لراشد بن حمد بن محمد بن قحيز المري يحتل المركز الرابع، بينما المركز الخامس الغشوم لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى مع ندانا الثاني عبر قناة الريان الفضائية وعبر الأثير الFM. كما نتابع تحديات مميزة ضمن مهرجان الأمير الوالد الذي نتابع من خلاله تحدي كبير وشعارات تحضر في هذا الميدان لتعلن الانطلاق والتحدي. ونعود مشاهدينا الكرام إلى البداية لنتابع البندقية. يا سلام يا البندقية مشاهدين الأعزاء ترمي إلى نحو الناموس، تنطلق مشاهدينا الكرام في الكادر الأعلى عبر قناة الريان. هذه البندقية مشاهدين الأعزاء تحمل شعار حمد بن غانم بن سلطان الهديفي ممثل لأبناء معيذر على البداية. المركز الثاني وصلت في هذه اللحظة الغشوم سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت يتقدم في المركز الثاني، وثالث المراكز شموخ لعبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري، بينما المركز الرابع من الجانب الآخر نتابع الانطلاق من قبل النصيبة للسيد ناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري، بينما خامس التحديات تظهر في هذه اللحظات الدانة لراشد بن حمد بن محمد بن قحيز المري يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى، وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود مباشرة إلى الصدارة لنتابع الأمور، لنتابع التحديات في هذا الشوط المميز. نعود إلى المركز الأول إلى البندقية. يا سلام، هذه البندقية مسيطرة ومحافظة على الصدارة، محافظة على ناموس هذا الشوط حتى هذه اللحظة. البندقية للسيد حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتواجد في البداية، ولكن القادمة الغشوم شعار سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت يتقدم هذا الشعار المميز في المركز الثاني، بينما المركز الثالث نصيبة مشاهدينا الأعزاء تنصب نفسها وتتواجد في ثالث المراكز لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري، بينما المركز الرابع نتابع الانطلاق من قبل الدانة
لراشد بن حمد بن محمد بن حيز المري، يتقدم في المركز الرابع وخامس المراكز. يا سلام الله، وتابع الانطلاقه من قبل شموخ عبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري. هذه النتيجه مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الاولى. ولكن اعود الى البدايه، الى البندقيه والمنعطف الاخير الى خط النهايه، الى الناموس المميز. يا سلام يا البندقيه. هذه البندقيه مشاهدي الاعزاء على البدايه، على المقدمه للسيد حمد بن غانم بن سلطان الهديفي، يتواجد في البدايه، يتواجد مع البندقيه. ولكن القادم الغشوم سالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت يتقدم في المركز الثاني مع الغشوم، بينما المركز الثالث وصلت الشعارات، وصلت الأسماء. وتابع الانطلاق من قبل أنصيبة قادمة بكل قوة بشعار ناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري. والمركز الرابع، الله يا هذه الانطلاقة، الله يا هذه المتابعة من قبل شموخ للسيد عبد الله بن سعيد بن تركي آل بحيح المري. وهنا أيضا القدوم من قبل دانا راشد بن حمد بن محمد المري، يتقدم في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام. ونعود إلى المقدمة، إلى البندقية 5 كيلومترات وهي على المركز الأول، تفتتح المتر الأخير. السيارة بالانتظار، سيارة تنتظر الفائز بالمركز الأول. هذه البندقية مشاهدي الأعزاء تسيطر وتنطلق في البداية. البندقية بشعار الهديفي، حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم مع البندقية. ولكن هنا الغشوم سالم بن عبد الله بن سعيد آل بخيت. ولكن البندقية تغادر بالناموس، تغادر بالفوز. يا سلامي على البندقية، ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء الجميل وعلى هذه الانطلاقة اللي تقدمها البندقية. حمد بن غانم بن سلطان الهديفي يتقدم في المقدمة، يقدم البندقية، ترمي إلى نحو الناموس، ترمي إلى نحو السيارة. هذه البندقية مشاهدي الأعزاء تغادر الجميع بهذا الانطلاق الكبير وبهذا الحضور المميز. ما شاء الله تبارك الرحمن على هذا الأداء الكبير، على هذا العرض الممتاز اللي تقدم البندقية. تهانينا والناموس لممثل معيذر على هذا الفوز الجميل. هذه البندقية مشاهدي الأعزاء تخطف هذا الناموس المميز. تهانينا لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي على فوز البندقية بالمركز الأول. المركز الثاني أنصيبة لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري. المركز الثالث جاءت فيه الغشوم لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت. المركز الرابع جاءت فيه فرق لمنصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين. المركز الخامس حلت فيه مشاهدينا الكرام العنود لعبد الله بن سالم بن عبد الله النابت المري. إذا مشاهدينا الكرام هذه المراكز الخمس الأولى. تهانينا وناموس مرة أخرى لمالك البندقية من فاز بناموس هذا الشوط. قامت الشوط راس وانهت الشوط راس. تهانينا وألف مبروك لمالك البندقية حمد بن غانم بن سلطان الهديفي الكواري، ومن يتابعها زيد بن محسن بنديلة. تهانينا والناموس على هذا الفوز. التوقيت الزمني 9 دقائق 9 ثواني 26 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني جاءت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل نصيبة لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري. 9 دقائق 16 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك نصيبة لناصر بن مبارك بن ناصر الحباب الهاجري. بينما المركز الثالث جاء في شعار البخيت مع الغشوم لسالم بن عبد الله بن سعيد بن محمد آل بخيت، والتوقيت الزمني 9 دقائق 18 ثانية 63 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
مشاهدينا متابعينا الأعزاء، تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا الصباح عبر هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد وسن الجداع وشعارات أبناء القبائل. وعلى بركة الله ينطلق الشوط الثامن عشر الخاص للقعدان الجداع من مسافة 6 كيلومترات نسير، مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نبدأ بعد المراكز والبداية. أول الأسماء القريب على أول الانطلاقات بشعار صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي يتقدم مع أول المراكز. مصيحان ثانيا بشعار عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور مع ثاني الأسماء وثاني الشعارات. ثالث المراكز وصل القادم نزاع بشعار علي بن محمد بن علي بن محمد بن نورة مع ثالث المراكز. رابع الأسماء وصل القادم والمنطلق على ثاني أو على رابع الأسماء. وصل رعد بشعار ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري مع رابع المراكز. خامس الأسماء وصل القادم والمنطلق الطليلي ناصر بن وني بن علي المدهوشي ينطلق مع خامس المراكز. هكذا هي النتيجة للخمس المراكز المتقدمة والمنطلقة. ونعود مع البداية. أول الأسماء مصيحان يغير ويستلم زمام الأمور بشعار عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور مع البداية ومع الانطلاق الأول وعلى رأس حربة هذا الشوط. ثانيا القادم والمنطلق هناك القريب بشعار صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي مع ثاني الانطلاقات. ثالث المراكز ثالث الأسماء وصل المنطلق على ثالث المراكز الطليلي ناصر بن وني بن علي المدهوشي مع ثالث الأسماء. رابع المراكز الخلاوي عبد الله بن سحمان بن عبد الله الغالي المري ينطلق مع ثالث المراكز. خامس الأسماء وصل المنطلق والمندفع رعد ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري ينطلق مع خامس الأسماء وخامس التحديات. هكذا هي النتيجة الثانية مشاهدينا متابعينا الأعزاء للخمس المراكز المتقدمة والخمس الشعارات المندفعة. ورا اللي غير وانطلق هنا مثير خليفة بن علي بن حمد العطية يغير إلى البداية والانطلاق الأول. خليفة بن علي بن حمد العطية يستلم وينطلق إلى أول الأسماء وأول الشعارات. منتصف المسافة 3 كيلومترات تنقضي مشاهدينا متابعينا الأعزاء ويتبقى 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة. مثير خليفة بن علي بن حمد العطية مع مثير ثانيا مصيحان عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور. ثالث الأسماء القريب بشعار صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي. ومن الجانب الآخر مزعل بشعار ناصر بن محمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري يقدم لنا مزعل وأول نداء لمزعل بشعار بن نايفة. خامس الأسماء وانطلق رعد بشعار ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري مع خامس الأسماء. واختتم به النداء مشاهدينا متابعينا الأعزاء عبر قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وتحديات ومنافسات هذا الصباح. سن الإجداع سن الامتاع. أعود مع العطية هناك على البداية. العطية مع مثير خليفة بن علي بن حمد العطية يقدم لنا مثير ويحضر في هذا الانطلاق المميز. ثانيا شعار بن نايفة يقدم لنا الاسم القادم مزعل ناصر بن محمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري. وثالث المراكز مصيحان
عجيان عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور مع ثالث الأسماء وثالث التحديات. رابع المراكز وصل القريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي. وخامس المراكز شعار بن الحباب يتقدم هنا وينطلق مع رابع المراكز أو خامس الأسماء رعد ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري مع رابع المراكز. خامس الأسماء الغريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي. ولكن البداية مع العطية مع مثير ينطلق على رأس حربة هذا الشوط ويسيطر تمام السيطرة خليفة بن علي بن حمد العطية مع مثير. ثاني الأسماء أم صيحان عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور مع ثاني الأسماء. ثالث المراكز من الجانب الآخر وصل القادم وصل رعد ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري مع رعد على ثالث الأسماء. رابع المراكز بن نايفة مع مزعل ناصر بن محمد بن ترحيب بن نايف الهاجري. وخامس المراكز الخلاوي عبد الله بن سحمان بن عبد الله المري ينطلق مع خامس المراكز وخامس التحديات. ولكن العطية يقرد خارج السرب مع مثير مع الانطلاق الأول الكيلومتر الأخير والخطير. والعطية يستفتح أبواب الكيلومتر الأخير مع مثير بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. ثاني الأسماء ثاني الانطلاقات رعد ناصر بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري بن نايف القادم. والاسم القادم وصل شلاع بشعار حمد بن عجان بن محمد بن عجان النعيمي يقدم لنا شلاع هنا مع خامس أو مع ثالث المراكز. ولكن البداية والانطلاق الأول الله يا مثير بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية يقدم لنا مثير. بدأ الانطلاق شلاع حمد بن عجان بن محمد بن عجان النعيمي مع ثاني الأسماء. ثالثا الغريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي مع ثالث المراكز. ولكن أعود مع مثير العطية. وأيضا وصل الغريب ومثير اللحظات الأخيرة العطية والهاشمي. ولكن الهاشمي ينطلقون أبناء السلطنة مع الغريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي مع الغريب انطلق إلى الفوز وإلى الانتصار. تهانينا والناموس لمالك الغريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي. فتهانينا والناموس. ثاني الأسماء وصل مثير بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. ثالث المراكز ثالث المراكز شلاع حمد بن عزام بن محمد بن عزام النعيمي. ورابع المراكز حالول راشد بن محمد بن راشد الصعاق. وخامس المراكز مصيحان عبيد بن صالح بن بريك بن عجيان المجدور. مشاهدينا متابعينا الأعزاء هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي. تهانينا والناموس لمالك الغريب صقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي. التوقيت 9 دقائق 21 ثانية و12 جزءا من الثانية. فتهانينا والناموس لصقر بن سالم بن علي بن غنيم الهاشمي على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثاني الأسماء مثير بشعار خليفة بن علي بن حمد العطية. 9 دقائق 22 ثانية و14 جزءا من الثانية. تهانينا والناموس. ثالث الأسماء وصل كان هناك حالول بشعار راشد بن محمد بن راشد الصعاق من حصل على المركز الثالث. 9 دقائق 26 ثانية و43 جزءا من الثاني. فتهانينا والناموس للجميع. التواصل مستمر مشاهدينا ومتابعينا الكرام. تتواصل التحديات والإثارة من هنا من ميدان التحدي ميدان الشحانية لسباقات الهجنة العربية الأصيلة في هذا المهرجان الغالي مهرجان الأمير الوالد. ينطلق مشاهدينا الكرام الشوط 19 وهو شوط مخصص للإبكار الجذاع. نتابع تحديات هذا الشوط ونتابع
المقدمة والمركز الأول. هذه سيادة للسيد ناصر بن محمد بن ناصر بن مريزيك المري يتواجد في المقدمة، بينما المركز الثاني العزوم لخالد بن محمد بن ناصر بن جبر النعيمي يتقدم مع العزوم في المركز الثاني والمركز الثالث. نتابع مواري، تنطلق مواري في المركز الثالث للسيد خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري يتواجد شعاره في ثالث المراكز، والمركز الرابع أجد مزون للسيد سالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيد على مستوى المركز الرابع وخامس المراكز. أتابع في هذه الانطلاقة في هذا التحدي الكبير وحضور هذه الأسماء والشعارات المنطلقة على أرضية ميدان الشحانية. نتابع أبعاد للسيد نايف بن محمد بن ترحيب النايفة الهاجري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى المذاعة في هذا الشوط، ونعود بحضراتكم إلى البداية لنتابع الأمور والسيطرة مع شعار النعيمي يتواجد على مقدمة هذا الشوط مع انطلاقة العزوم. خالد بن محمد بن ناصر بن جبر النعيمي يتواجد في المركز الأول ويقدم لنا العزوم، بينما المركز الثاني يليها مباشرة مشاهدينا الأعزاء نتابع الوصول من قبل مواري لخالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري يتواجد مع مواري في المركز الثاني، بينما المركز الثالث تتقدم مشاهدينا الأعزاء مزون لسالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيد يتواجد شعاره في المركز الثالث. ناخذ المركز الرابع ونتابع الأسماء المنطلقة في هذا التحدي. شعار بن نايفة يحضر في هذا الشوط مع أبعاد للسيد نايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري، والمركز الخامس هذه مشاهدينا الأعزاء أعياد سلمان بن سعيد بن حمد المري يتواجد مع أعياد في المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الأعزاء للمراكز الخمس الأولى عبر قناة الريان الفضائية. كما نتابع التحديات الكبيرة على أرضية ميدان الشحانية لسن الإجذاع، سن الإبداع والتحدي، ولكن نعود إلى شعار النعيمي المسيطر مع العزوم على البداية للسيد خالد بن محمد بن ناصر بن جبر النعيمي يتواجد في البداية، يتواجد مع العزوم وشد العزوم مع العزوم على المقدمة. هذه العزوم تتقدم وتنطلق بهذا الحضور الكبير، ولكن المركز الثاني أتابع مواري خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري يتواجد مع مواري، بينما المركز الثالث أرى التقدم من قبل مزون سالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيد يتواجد في المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الوصول، أتابع التقدم من قبل شعار بن نايفة يتواجد في المركز الرابع مع أبعاد نايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري، والمركز الرابع. أتابع الخامس، أتابع في هذا الانطلاق، أتابع في هذا التحدي. تحضر في هذا الشوط أعياد سلمان بن سعيد بن حمد المري يتواجد في المركز الخامس. هذه المراكز الخمس الأولى مع انتصاف المسافة قطعنا 3 كيلومترات من عمر هذا الشوط، ويتبقى 3 كيلومترات أخيرة عن تحدي كبير، عن ظهور أسماء جديدة في دائرة النداء والإذاعة. نعود مباشرة مشاهدينا الأعزاء لنتابع السيطرة، لنتابع الانطلاق من قبل العزوم لخالد بن محمد بن ناصر بن جبر النعيمي يتواجد في البداية، يتواجد في المقدمة، بينما المركز الثاني مواري لخالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري، والمركز الثالث أتابع الانطلاق، أتابع المتابعة من قبل مشاهدينا الكرام. الوصول من قبل مزون سالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيدة المري، يتابع حمد سعود الحريري، يتابع هذا الانطلاق على مستوى المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الانطلاق مشاهدينا الأعزاء
من قبل ابعاد لنايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. وخامس التحديات تظهر في هذا الشوط مشاهدينا الكرام اعياد لسلمان بن سعيد بن حمد المري يتواجد في المركز الخامس. هذه النتيجة للمراكز الخمس الأولى. الفايف ستار على الصدارة، وأرى سيل جارف قادم من المراكز الخلفية، أسماء قادمة بكل قوة. ولكن أعود إلى البداية حيث صدارة مشاهدين الأعزاء مع العزوم تتربع على عرش الصدارة وتنطلق بالمركز الأول. هذه العزوم مشاهدين الأعزاء لخالد بن محمد بن ناصر بن جبر النعيمي يتواجد في البداية، يقدم هذه الانطلاقة الكبيرة. ولكن مزون مع الحريري يتواجد في المركز الثاني، سالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيدة المري. ولكن القادمة أعياد لسلمان بن سعيد بن حمد المري يتواجد مع أعياد على مستوى المركز الثالث والمركز الرابع. أتابع الانطلاقة، أتابع مشاهدي الأعزاء مواري خالد بن سعيد بن محمد الفهيدة المري وشعار بن نايفة في المركز الخامس مع ابعاد لنايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. ولكن نعود مشاهدين الاعزاء، بدينا نقترب من الامتار الاخيره ومن الكيلوات الاخيره. نتابع هذا الانطلاق الكبير مع المنعطف الاخير 1200 عن خط النهايه. اتابع التحدي، اتابع الاثاره. لا زالت العزوم محافظه على المركز الاول، والمحاولات من قبل مزون في المركز الثاني. مزون غيرت وانتقلت مباشرة إلى المركز الأول. مزون بشعار سالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيدة المري. يتابعها زميلنا مسعود الحريري، يتابع هذا الانطلاق على أول المراكز، تنطلق وتندفع إلى نحو ناموس هذا الشوط. ولكن القادمة إبعاد لنايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري وكذلك شعار بن مقارح. يتدخل مشاهدينا الأعزاء من عمق الميدان ليقدم لنا نوه للسيد راشد بن علي بن بخيت بن مقارح المري. وهنا أيضا ارتياد فهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب يتقدم في المركز الثالث. ولكن مزون توادع الجميع وتنطلق في الصدارة. مزون مشاهدين الأعزاء لسالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيدة المري. ومسعود من يتابع هذا الشعار الكبير، شعار مسعود الحريري، يتواجد على المقدمة، يتواجد مشاهدين الأعزاء مع مزون. ولكن القادم أحلى، وصلت العنود وشعار المريخي سعيد بن خميس بن عويضة المريخي مع المركز الثاني. ولكن خلاص الناموس مع مزون مع الانتصار، مزون مع التحدي مع الإثارة. هذه مزون مشاهدين الأعزاء تحقق الناموس، تنطلق بالمركز الأول، تنطلق بالصدارة. تهانينا والناموس لسالم بن محمد بن سالم بن هادي الفهيدة المري. تهانينا لزميلنا مسعود الحريري على هذا الفوز. المركز الثاني نوه لراشد بن علي بن بخيت بن مقارح المري. المركز الثالث كان الوصول مشاهدي الأعزاء من قبل سرابة لخالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري. المركز الرابع وصلت فيه مشاهدي الكرام ارتياد لفهد بن راشد بن فهد بن سالم بن مشعاب. المركز الخامس جاءت فيه مشاهدي الكرام ابعاد لنايب محمد بن ترحيب بن نايفة الهاجري. اذا مشاهدي الكرام هذه المراكز الخمسه الاولى. تهانينا والناموس لمالك مزون سالم بن محمد بن سالم الفهيدة المري على هذا الفوز. تهنئة خاصة لزميلنا مسعود الحريري من تابع هذا الشعار. التوقيت الزمني 9 دقائق 23 ثانية 62 جزء من الثاني. تهنئة والف مبروك. المركز الثاني جاءت فيه نوه للسيد راشد بن علي بن بخيت بن مقارح المري، والتوقيت الزمني 9 دقائق 25 54 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. بينما المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام سرابة لخالد بن سالم بن فهد بن سالم الهاجري، والتوقيت الزمني 9 دقائق 25 66 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام نجدد التحية، فأهلا بالجميع. نتواصل مع حضراتكم ولا زلنا متواصلين مع هذه الفترة الصباحية ومع شوطنا العشرون الذي انطلق قبل قليل، يحمل لنا تحديات جديدة مع سن الإذاع وانطلاقة تخص القعدان، وهناك 6 كيلومترات الحاضرة في مسار وتحديات هذا الشوط ضمن مهرجان الأمير الوالد، هذا الكرنفال السنوي الكبير الذي يقام هنا على أرضية ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا العشرون بجديد الإثارة والتحدي إلى خط النهاية، ونتابع الأسماء الخمسة المتقدمة في هذا الشوط. قمران في المركز الأول، أحمد بن حسن بن ناصر المهندي من يقدم قمران في مقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على المركز الثاني أو تابع في ثاني المراكز. مشاهدينا الكرام أيضا الأسماء القادمة، شوف هذه الأعداد المنطلقة والمندفعة هنا بين جنبات ميدان التحدي. نتابع المركز الثاني في تحديات هذا الشوط، ونتابع التواجد هناك مع تحديات شاهين. راشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري من يقدم لنا شاهين على المركز الثاني، وفي ثالث المراكز التواجد من عفرين لجابر بن محمد بن ناصر المريزيق المري من يقدم لنا عفرين على المركز الثالث، بينما في رابع المراكز أو تابع على المركز الرابع التواجد من شعار البرنس الذي يتقدم مع انطلاقة أيضا الطاير محمد بن طالب بن عقيل من يقدم الطاير على المركز الرابع. وفي خامس المركز الخامس هذا هو نفط مشاهدينا الأعزاء، يتقدم بشعار جابر بن عبد الهادي بن جابر بن حسين اللي يقدم لنا نفط على المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز المتقدمة في هذا الشوط، للخمس الأسماء المندفعة في هذا الشوط. ونتابع مشاهدينا الأعزاء خلف دائرة ندى أيضا شعارات قادمة ومشاركة هنا في هذه الفترة الصباحية مع تحديات شعارات يا أبناء القبائل. عودة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة الأولى. قمران في مقدمة الشوط، هذا هو قمران مشاهدينا الأعزاء، شعار أحمد بن حسن بن ناصر المهندي من يقدم لنا تحديات البداية. يقدم لنا قمران في مقدمة الشوط في المركز الأول والصدارة الأولى، بينما على ثاني المركز الثاني شاهين لراشد بن حمد بن محمد المري مقدما لنا تحديات هذا الشعار، ومقدما لنا شاهين على المركز الثاني في مسار وتحديات هذا الشوط. وفي المركز الثالث في ثالث المراكز أتابع التواجد من عفرين لجابر بن محمد بن ناصر المريزيق المري، يقدم لنا عفرين على المركز الثالث. وفي رابع المراكز يتحرك في هذه اللحظات ميثاق، هذا هو ميثاق مشاهدينا الأعزاء، شعار عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب، يقدم لنا ميثاق على المركز الرابع في هذا الشوط. وفي المركز خامس المراكز نفط متواجد هناك بتحدياته ليشعل المنافسة في هذا الشوط. جابر بن عبد الهادي بن جابر بن حسين يقدم لنا نفط على المركز الخامس في مسار هذا الشوط في تحدياتنا الصباحية على ميدان الشحانية. هذه هي الأسماء الخمسة المتقدمة، هذه هي الأسماء المندفعة في هذا الشوط في ثاني ندى، ولكن المسيرة تسير ولا زالت أسماء هناك قادمة خلف دائرة الندى. الجميع حضر هنا ليسجل له ناموس صباحي على ميدان الشحانية. تابع اللقطة الجميلة مع الكادر السفلي، تابع الأسماء والشعارات القادمة هناك في مسار وتحديات هذا الشوط، كما نتابعها عبر الهواء مباشرة من خلال هذا النقل الحي والمباشر من قناة الريان الفضائية المتابعة مع
حضراتكم هذه الإثارة الحاضرة هنا على أرضية ميدان الشحانية. عودة إلى المقدمة، إلى الصدارة والبداية الأولى. لا زال قمران في مقدمة الشوط، ولا زال شعار المهندي يقدم تحديات البداية، يقدم لنا نجومية قمران في المركز الأول والصدارة الأولى. أحمد بن حسن بن ناصر المهندي يسير بتحدياته الكبيرة، يقدم لنا قمران في المركز الأول والصدارة مع شعاره الجميل. يأتي بهذا الاندفاع الكبير في مقدمة الشوط، ولكن تابع الملاحقة أيضا من شاهين على المركز الثاني لراشد بن حمد بن محمد بن قعيس المري. هو الآخر يطمع بناموس هذا الشوط ويقدم شاهين في تحديات هذا المسار. بينما على المركز الثالث في ثالث المراكز أشوف ميثاق بدأ يتقدم بتحدياته. عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن مشعاب يسير هناك مع ثالث المراكز متقدما مع ميثاق. وفي المركز الرابع أو تابع الاسم القادم وصل مشوش لعبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري في أول إذاعة له يتقدم في هذا الشوط. وفي المركز الخامس وصل في هذه اللحظات الباز لسالم بن صالح بن محمد بن كخان النابت. ولكن شوف الأسماء القادمة، اختلط الحابل بالنابل. الله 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 الله، اشتعلت المنافسة مشاهدينا الأعزاء. وموقعنا في هذه اللحظات مع بوابة الكيلومتر الأخير، جسر العبور إلى الناموس، إلى الانتصار في مسار هذا الشوط. هذا هو الألف المثير. ولكن عودة إلى مقدمة الشوط مع مشوش في الصدارة. عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوع المري يقدم مشوش في المركز الأول في مركز الصدارة، وميثاق في المركز الثاني. عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. بينما في المركز الثالث يتقدم عز الجيش لعبد الله بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري، وصل على المركز الثالث. وفي رابع المراكز يتقدم الفايز لعلي بن حمد بن سالم آل شعيل المري، وصل مع شعاره. وفي المركز الخامس أو تابع القادم في هذه اللحظات يحمل الرقم 34. بعدها ما وصلت معلومته، ولكن بتصل بعد شوي. نتابع البداية، عودة إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول، إلى الصدارة الأولى. شوف هذا العرض الكبير، شوف الثنائي، تابع الصراع في مقدمة الشوط ما بين مشوش وما بين ميثاق ومشوش. صراع ثنائي على ناموس الشوط بين الاسمين. شوف التحدي، مشوش ميثاق، التحديات الأخيرة. عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوع المري يقدم مشوش في المركز الأول في الصدارة في التحديات الأخيرة. مشوش ميثاق مشوش اللحظات الأخيرة. ولكن مشوش سلام. تهانينا لعبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوع المري على فوز مشوش بالمركز الأول. ميثاق من وصل ثانيا لعبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب. المركز الثالث وصل مبشر. المركز الثالث مشاهدينا الأعزاء من وصل في ثالث المراكز مبشر لغصاب بن إبراهيم الحمدان. المركز الرابع نوماس لعلي بن عبد الله بن محمد الفهيد المري. وفي المركز الخامس الفايز لعلي بن حمد بن سالم الشعيل المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل. ولكن عودة مع التوقيت الزمني، لحظة وصول مشوش إلى خط النهاية قاطع 6 كيلومترات في 9 دقائق 15 ثانية 53 جزء من الثاني. تهانينا لعبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوع المري على فوز مشوش بالمركز الأول. بينما ثاني المراكز وصل ميثاق في 9 دقائق 15 ثانية 59 جزء من الثاني. تهانينا لعبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب على فوز ميثاق بالمركز الثاني. أما ثالث المراكز فكان الوصول مشاهدينا الأعزاء
من مبشر وتوقيته الزمني. ننتظر وصوله إلى خط النهاية في هذه اللحظات. مشاهدينا الأعزاء، مبشر اللي أخذ المركز الثالث في منافسات شوطنا العشرون في تحديات هذا المهرجان، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه. غصاب بن إبراهيم الحمدان الذي قدم لنا مبشر في المركز الثالث في منافسات هذا الشوط في 9 دقائق 27 ثانية جزءا واحدا من الثاني. تهانينا لغصاب بن إبراهيم الحمدان على فوز مبشر بالمركز الثالث. التواصل مستمر مشاهدينا الكرام، متابعينا الأفاضل، وتحدياتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق شوطنا 21 بحفظ من الله تعالى ورعايته، حمل لنا في طياته هذه الأسماء والشعارات المميزة المنطلقة في هذا الانطلاق والمسار المميز. نسير مع هذا الشوط مشاهدينا الكرام في مسار 6 كيلو مترات، المسافة الخاصة بسن الإذاع في هذا الصباح المميز. نسير مع هذه الأسماء مباشرة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. هناك البداية والمركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع بداية هذا الانطلاق. من تأتينا مع المركز الأول هناك شديدة عبد الله بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري، من يقدم لنا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول. بينما أتابع المركز الثاني، ثاني التحديات، هناك من الجانب الآخر من تتقدم أيضا مكيدة محمد بن سعيد بن محمد البوسعيد الخيارين. بينما أتابع الدخول والوصول هناك من شقرة ناصر بن عبد الله بن عيسى السند المسيفري، من يصل أيضا شعاره ويقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة. بينما المركز الرابع أتابع الدخول من ميمنة الميدان، وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله. هناك من الجانب الآخر أيضا مصيحة سعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني. بينما المركز الخامس أتابع القدوم من شعر بن جهيم، من يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد أيضا دوامة عبد الله بن علي بن راشد المري. هنا مع المركز الرابع في هذا الانطلاق أحد الضيوف القادمين من دولة الكويت للمشاركة هنا في أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. مرحبا بكل الضيوف القادمين هنا في أرضية ميدان الشحانية للمشاركة في هذا الملتقى الخليجي الكبير، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله تعالى من كل سوء ومكروه. وتابع شعار ودخول أيضا في هذه اللحظات من قبل شعار بن هدوان، من تدخل في هذا الانطلاق والمسار المميز ويقدم لنا القائدة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني. يصل شعار الخطوط القطرية ويقدم لنا هذا الاسم في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع في هذا الانطلاق اللي غيرت بدورها وانتقلت انتقالة مباشرة نحو صدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني وصول من مصيحة سعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني، شعار الهادي، من يتقدم من خلال تواجد مصيحة في هذا المسار. شعار بن جهيم يصل مع المركز الثالث ويقدم لنا دوامة عبد الله بن علي بن راشد المري، حاضر بآمال وطموحات أهالي دولة الكويت الحبيبة وأيضا أهالي ميدان كبدة. هناك في هذا الانطلاق خير من يمثلهم أيضا في هذا المسار المميز والجميل. نتابع المركز الرابع شعار العطية، يصل مع العنود خليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله هنا شديدة عبد الله بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع. ولكن العودة مع البداية مع صدارة هذا الشوط. هناك القيادة والريادة مع القائدة مع المركز الأول حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان الغفراني المري، من يقود الأسماء هناك بشعارها المميز
والجميل والرائع ليكون قائدا لهذا المسار. نتابع المركز الثاني مصيحة سعيد بن عبد الهادي بن علي بن عبد الهادي الشهواني مع ثاني التحديات، بينما المركز الثالث هنا الوصول والتقدم في هذه اللحظات من قبل دوامة عبد الله بن علي بن راشد المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من قبل العنود خليفة بن علي بن حمد العطية، شعار خطف الأشواط الرئيسية في صباح هذا اليوم، أيضا يصل بتحدياته المميزة والجميلة صالح بن زويد اليحافي من يتابع هذا الشعار أيضا ويقدم لنا هذا الاسم المميز والجميل بهذا المسار. نتابع المركز الخامس وصول وتقدم في هذه اللحظات من قبل اللي واصله مع المركز الخامس في هذا المسار المميز والجميل، وصول من شديده عبد الله بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري. هكذا هي الاسماء المتقدمه الاولى مشاهدينا متابعينا الكرام، ولكن عوده مع البدايه، عوده مع صداره هذا الشوط واللقطات المميزه من قناه الريان الفضائيه التي ترصد ايضا تحركات الاصايل ضمن هذا المهرجان السنوي الكبير، وبمتابعه المخرج احمد الحمادي الذي يتابع ايضا هذه الاسماء ويتابع هذه التحركات هنا في ارضيه ميدان الشحانيه. العوده مع البدايه، العوده مع صداره هذا الشوط، البداية مع دوامة عبد الله بن علي بن راشد المري بن جهيم، هناك من غير وانتقل نحو صدارة هذا الشوط في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، بينما نتابع المركز الثاني مصيحة بشعار الهادي سعيد بن عبد الهادي بن علي الشهواني مع ثاني التحديات. والمركز الثالث شعار العطية من ميمنة الميدان يتدخل في هذه اللحظات، بينما شعار الخطوط القطرية يصل بتحديات الكايدة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان هنا مع المركز الرابع في هذا الانطلاق والمسار المميز. المركز الخامس نتابع الوصول والتقدم هنا من تصل ايضا شديده عبد الله بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي الاسماء المتقدمه الاولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، لكن العوده مع بن جهيم من يقود الاسماء، يقود التحديات هناك مع البدايه مع المركز الاول، يريد يرسل السلام إلى أهالي دولة الكويت الشقيقة إلى ميدان كبدة. حاضر بن جهيم بتحدياته المميزة والجميلة، شعار أيضا يدل طريق النواميس جيدا في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل، بينما أيضا شعار الأشواط الرئيسية حاضر هناك مع المركز الثاني. يقدم لنا أيضا انطلاقة العنود خليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الثاني، بينما شعار الغفراني يتدخل بن هدوان. يقدم لنا الكايدة حمد بن ناصر بن هادي بن هدوان مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول وتقدم من شديده عبد الله بن مبارك بن راشد آل حباب الهاجري، ولكن الله شوفوا وصل العطية، وصل العطية في هذا الانطلاق والمسار المميز. يقدم لنا ايضا تحدياته من خلال تواجده هنا اللي واصل الشاهينية سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي. يصل الزعبي ايضا في هذا المسار المميز والجميل، يتقدم في هذا الانطلاق الرائع، بينما ميمنة الميدان هناك الوصول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مشاهدينا الكرام. تابعوا وشوفوا ايضا اللي قادمه في هذا الانطلاق المميز. وصلت هنا ايضا الشايبه علي بن محمد بن علي بن نوره، يصل شعار بن نوره ايضا يتقدم في هذا المسار، وايضا دخول ووصول من قبل ايضا تصلنا قمريه احمد بن حسن بن ناصر الشقيري المهندي يصل في هذه اللحظات. لكن البدايه مع بن جهيم، بن جهيم من يقود الاسماء هناك مع المركز الاول مع صداره هذا الشوط، بوابه الكيلومتر الاخير، الكيلو الخطير يا مضمرين يا متابعين. البدايه مع المركز الاول دوامه مع الصداره بن جهيم، بن جهيم من يقود الاسماء، لكن دير بالك وصول من رموز نوار بن دخيل الله العتيبي. يصل شعار العتيبي في اول نداء لهذا الشعار، يتدخل في هذا المسار، لكن ميمنه الميدان دخول ووصول للشاهينيه سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي يصل في هذا الانطلاق المميز، وايضا وصول من شعار بن حباب، وايضا قدوم مشاهدينا الكرام من قبل اللي واصل في هذا المسار المميز والجميل. ولكن بن جهيم وعصاها في الابطان، الله يا دوامه، لكن ما شاء الله ما شاء الله طارت دوامه مع المركز الاول، تقدم لها هذا العرض المميز والجميل مع بن جهيم، مع شعارك يا بن جهيم مع البدايه. الله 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 طارت دوامه
الدوامة، طار الدوامة مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط. بن جهيم يرسل السلام إلى أهالي دولة الكويت الشقيقة، إلى ميدان كبد بالتحديد. سلام دوامة، سلام إلى الكويت، سلام ميدان كبد. مشكور يا بن جهيم، مشكور على هذا الأداء المميز اللي تقدمه دوامة. تهانينا والناموس نزفها خالصة للأشقاء في دولة الكويت، والتهاني لك أيضا يا بن جهيم على هذا الفوز. عبد الله بن علي بن راشد المري من قدم لنا دوامة، تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار المركز الثاني. ووصلت شاهينية سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي المركز الثالث. المركز الثالث وصلت شديدة عبد الله بن مبارك بن راشد الحباب الهاجي للمركز الرابع. المركز الرابع كان الوصول من جمال منصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين. والمركز الخامس وصلت هقوى علي بن رخيد بن حمد بن علي بن مقادح. هكذا مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل تابعنا هذا الشوط، ولكن حضر الدوامة لتفدي هذه دولة الكويت الشقيقة هذا الفوز وهذا الانتصار. 9 دقائق 18 ثانية 17 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن علي بن راشد بن جهيم المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعين الافاضل اللي وصلت مع المركز الثاني الشاهينية توقيتها الزمني. المركز الثاني 9 دقائق 21 ثانية 61 جزء من الثاني. تهانينا والناموس سعيد بن عبد الله بن سعيد الزعبي. بينما المركز الثالث كان الوصول من شديدة توقيتها الزمني 9 دقائق 21 98 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد الله بن مبارك بن راشد الحباب الهاجري. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل أينما كنتم، نجدد لكم الترحيب والتحية مع هذه الانطلاقات المتواصلة والمتميزة، شوطا يليه الآخر من انطلاقات الخير والبركة ضمن فعاليات وانطلاقات هذا المهرجان الغالي، مهرجان الأمير الوالد حفظه الله ورعاه، مع انطلاقات سن الإجذاع، سن الإبداع والإمتاع بالفعل. المسافة هي 6 كيلومترات. انطلاقة شوطنا الثاني والعشرون الخاص بالإجذاع الإبكار. نسير وإياكم ونتعرف على مجريات وأمور هذا الشوط. نسير للصدارة للمركز الأول. أرى جبارة على المركز الأول بشعار محمد بن فلاح بن مسفر بن فلاح الجربوعي من يقدم لنا جبارة على البداية الأولى. انتقل للمركز الثاني لكي يتابع في هذه اللحظات المركز الثاني. تصل وصفه مع المركز الثاني عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس المري يقدم لنا وصفه مع المركز الثاني. المركز الثالث أتابع الأسماء القادمة والشعارات المميزة في هذه اللحظات. تصل سليل مع انطلاقة عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي يقدم لنا سليل مع المركز الثالث. المركز الرابع أتابع اللي على المركز الرابع أتابع في هذه اللحظات المركز الرابع من خلال هذا التقدم. تصل شودة بشعار حامد بن علي بن مايقة الأحبابي مع انطلاقة المركز الرابع. المركز الخامس أتابع الأسماء القادمة والشعارات الباحثة في هذه اللحظات عن الفوز وعن الانتصار. أتابع اللي وصلت اللي حضرت جبارة بشعار محمد بن سعيد بن محمد آل أبو سعيد الخيارين، ولكن أتابع التدخل من قبل العطية من يقدم لنا مصيحة خليفة بن علي بن حمد العطية شعار الأشواط الرئيسية الخاصة بالإنتاج بالفعل. يقدم لنا مصيحة في هذه اللحظات مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع يا من تتابع، لكن بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع في هذه اللحظات البداية الأولى بشعار بن كردي. بن كردي يقدم لنا أحد وصفات هذا الشعار، يقدم لنا وصفة مع المركز الأول عبد العزيز بن كردي بن طالب المنخس على الصدارة على البداية الأولى. يقدم لنا وصفة في هذه اللحظات. المركز الثاني يتابع اللي على المركز الثاني. يصل بو فلاح يقدم لنا جبار محمد بن فلاح بن
مسفر بن فلاح الجربوعي مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل بن مايقة يقدم لنا شودة في هذه اللحظات حامد بن علي بن مايقة الأحبابي مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع الأسماء القادمة والشعارات الزاهية في هذه اللحظات على المركز الرابع، وتابع اللي وصلت سليل وانطلاقة أبناء دولة الكويت من يقدمون لنا سليل بشعار بو مانع عبد الهادي بن علي بن مانع العجمي مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع في هذه اللحظات بلشة وانطلاقة بو جار الله محمد بن جار الله بن محمد بن ضرمان المري يقدم لنا شعاره مع المركز الخامس، ولكن أرى التسلل من قبل الشاهينية عبد الرحمن بن ناصر بن محمد بن حباب الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة يا من تستمع، يا من تتابع عبر قناة الريان الناقلة لهذا المهرجان ولهذا الكرنفال ولهذا العرس التراثي الأصيل. بنعود للوصفة الأولى لكي يتابع وصفة على المركز الأول في هذه اللحظات. عبد العزيز بن كردي بالطالب المنخس المري يقدم لنا وصفة على المركز الأول. المركز الثاني يتابع في هذه اللحظات شودة على المركز الثاني. حامد بن علي بن مايقة الأحبابي يقدم لنا أحد الأسماء العريقة بالفعل، يقدم لنا شودة مع المركز الثاني. المركز الثالث يصل العطية يقدم لنا مصيحة مع المركز الثالث. خليفة بن علي بن حمد العطية مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع جبارة مع المركز الرابع وانطلاقة محمد بن فلاح بن مسفر بن فلاح الجربوعي من يقدم لنا جبارة مع المركز الرابع. المركز الخامس وتابع اللي وصلت اللي حضرت ويا مرحبا بهالطلة وتابع بلشة مع المركز الخامس. محمد بن جار الله بن محمد بن ضرمان المري يقدم لنا بلشة مع المركز الخامس. هكذا هي النتيجة، ولكن يا هي اسماء يا هي شعارات مميزة لم يحن موعد دخولها في هذه اللحظات. بنعود للصدارة للبداية لكي يتابع المنخس على الصدارة مع انطلاقة 1500 ما تبقى على الفوز على الانتصار. وتابع وصفة على المركز الأول عبد العزيز بن كردي بالطالب المنخس، ولكن بن مايقة يقدم لنا شودة على المركز الثاني جنبا إلى جنب في هذه اللحظات. حامد بن علي بن مايقة الأحبابي والمركز الثالث. وتابع اللي وصلت تصل الركية وانطلاقة مسفر بن مبارك بن مسفر الشهواني مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع بن ضرمان يقدم لنا بلشة محمد بن جار الله بن محمد بن ضرمان مع المركز الرابع. المركز الخامس يوصل بن دلموك يقدم لنا شعاره ويقدم لنا مصيحة علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك، ولكن بعود يا اخواني بعود للصدارة للبداية ولعت ما بينهم نار اللظى، ولكن بن مايقة غير يقدم لنا شودة، ولكن تابع الشهواني من يقدم لنا الركية في هذه اللحظات. الركية بالفعل غيرت الأمور للصدارة للبداية وانطلاقة شعار مسفر بن مبارك من مسفر الشهواني، ولكن شودة تعزف الانشودة مع الصدارة مع البداية، ولكن ركية مع المركز الثاني في هذه اللحظات وانطلاقة مبارك. اللحظات الأخيرة ما بين الأبطال ما بين الفطاحلة وتابع الغادي
القادم الواصل مع المركز الثاني في هذه اللحظات. تعود وصفة، يعود المنخس، ولكن ركية مع الصدارة. سلام منطقة بني هاجر، سلام تحية واحترام لمسفر بن مبارك بن مسفر الشواني على هذا الأداء المميز. سقل دارك وين ما تسكن على دار ركية الأكثر من رائع. تهانينا والناموس لمسفر بن مبارك بن مسفر الشواني الهاجري على فوز ركية بالمركز الأول. المركز الثاني وصفة مع المركز الثاني عبد العزيز بكردي بالطالب المنخس المري. المركز الثالث سرابة أحمد بن حمد بن عبد الله الجريبي مع المركز الثالث. المركز الرابع بلشة محمد بن جار الله بن محمد بن ضربان المري. والمركز الخامس وصلت شودة حامد بن علي بن مايقة الأحبابي. إذا تهانينا وين السلام. إذا تهانينا والناموس لمالك ركية. من قدم لنا ركية مسفر بن مبارك ومسفر الشواني الهاجري. توقيت زمني وغدرة 9 دقائق 19 ثانية 12 جزء من الثاني. تهانينا والناموس وسلام يم العظام سلام. المركز الثاني من وصلت مع المركز الثاني في هذه اللحظات وصفة بشعار عبد العزيز بكردي بالطالب المنخس. توقيت زمني وغدرة 9 دقائق 20 ثانية 45 جزء من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث من وصلت مع المركز الثالث شودة بشعار حامد بن علي بن مايقة الأحبابي. توقيت زمني وغدرة 9 دقائق 20 ثانية 69 جزء من الثاني. تهانينا والناموس للجميع. متواصلين مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل، التواصل مستمر من ارضيه ميدان الشحانيه، ميدان التحدي لسباقات الهجن من ميدان الشحانية، ميدان التحدي. مشاهدينا متابعينا الكرام، يسير شوط الختام بحفظ من الله تعالى ورعايته، هو الشوط 23 من مجموعة هذه الأشواط الصباحية، وهو شوط ختام هذه الفترة الصباحية المميزة. ينطلق هذا الشوط الخاص بالإذاعة الإبكار، هو 6 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق مشاهدينا الكرام ونسير مع الصدارة مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة هناك مع بداية هذا الشوط، مع المركز الأول أول الأسماء المدشنة للنداء والإذاعة مع البداية. هناك من تتقدم مع المركز الأول، هنا تتقدم أسيل مشاهدينا الكرام أحمد بن علي بن راشد السبيعي من يتقدم مع المركز الأول، شعر السبيعي، ويقدم لنا أسيل مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع التقدم والوصول من مغيضة ناصر بن مبارك بن ناصر الشايق من يصل شعر الشهواني ويقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما المركز الثاني نتابع التقدم والوصول من نشودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل من يصل أيضا شعر بن هليل يقدم لنا تحدياته الرائعة والجميلة. بينما أتابع المركز الرابع وصول هنا من أفران من يصل شعر أريدو يقدم لنا أيضا انطلاقة أفران وليد بن محمد بن إبراهيم السيد مع المركز الرابع في هذه اللحظات، وغيرت المركز الثاني المركز الخامس وصول وتقدم من مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري من وصلت مع المركز الخامس في هذا الانطلاق الرائع والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في هذا الانطلاق المميز والجميل. ولكن البداية وصدارة هذا الشوط السبيعي من يقدم لنا أسيل مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط. بينما أتابع المركز الثاني هنا وصول وتقدم مع ثاني التحديات
يصل شعار أريد، يقدم لنا أفران وليد بن محمد بن إبراهيم السيد مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث وصول وتقدم من شعار بن هليل. يقدم لنا أيضا انطلاقة شودة بريك بن طالب بن هادي بن هليل المري مع المركز الثالث. المركز الرابع وصول من شعار الشهواني، يقدم لنا مغيضة ناصر بن مبارك أيضا بن ناصر الشهواني، يصل بتحدياته المميزة والجميلة. هنا شعار بن حويل من يصل مقدمة لنا هذا الأداء المميز والجميل، ويقدم لنا هذا الاسم مع المركز الرابع. المركز الخامس وصول وقدوم أيضا في هذا الانطلاق والمسار المميز مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري، يصل مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل والرائع مشاهدينا متابعينا الكرام. ولكن العودة مع البداية مع المركز الأول أسيل من تقود الأسماء هناك في هذا الانطلاق والمسار المميز. أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي من يقدم لنا أيضا شعاره وتحدياته المميزة والجميلة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع شودة بريك بن طالب بن هليل من يصل شعار بن هليل، يقدم لنا تحدياته المميزة، يقدم لنا هذا الاسم الكبير مع المركز الثاني. المركز الثالث وصول من أفران وليد بن إبراهيم السيد، وليد بن محمد بن إبراهيم السيد من يقدم لنا أفران. ولكن أشوف أيضا يتابع شعار الشهواني يتسلل من خلال تواجد مغيضة ناصر بن مبارك الشهواني مع المركز الثالث في هذه اللحظات. المركز الخامس وتابع القدوم والوصول في هذا الانطلاق والمسار المميز مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري. هكذا هي الأسماء المتقدمة الأولى المنطلقة في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. ولكن البداية الله يا سلام، مغيضة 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 هنا من تتسلل شيئا فشيئا نحو المركز الأول، نحو صدارة هذا الشوط بشعار الشهواني، بينما أتابع شعار السبيعي من ميمنة الميدان يقدم لنا أسيل. المركز الثالث وصول وتقدم هنا أيضا مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي البري. المركز الرابع وصول من شعار بريك بن طالب بن هليل، يقدم لنا أيضا شودة. المركز الخامس وصل شعار الخيارين، وصل شعار صايد الرموز، يقدم لنا طوع منصور بن محمد بن منصور السيف الخيارين من يصل مع المركز الخامس. وأيضا وصول وتقدم من الذيبة علي بن محمد بن عليان فهيدة المري، وصل في هذا الانطلاق والمسار المميز. وأيضا دخول مشاهدينا الكرام من قبل هنا اللي واصلة في هذا الانطلاق المميز، وصلت العنود فهد بن حصين بن فهد الرمزاني النعيمي يصل. ولكن الله يا سلام، مغيضة مغيضة مع البداية مع المركز الأول بشعاره العنابي المميز شعار الشهواني من يقود الأسماء شعارك بن حويل. مع البداية يقدم لنا مغيضة بتحدياتها المميزة ناصر بن مبارك بن ناصر الشهواني مع الصدارة. الله الله الله، بينما أتابع المركز الثاني اللي قادم مع المركز الثاني شعار الجربوعي يقدم لنا تحدياته المميزة من خلال تواجد مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري. والمركز الثالث شعار السبيعي يقدم لنا أسيل أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي. والمركز الرابع وصول وتقدم مع رابع التحديات اللي واصله في هذا المسار شعار بريك بن طالب بن هليل، يقدم لنا شودة. وايضا شعار الخيارين مع انطلاقة هناك طوع منصور بن محمد بن منصور آل سيف الخيارين يصل مع المركز الخامس في هذا الانطلاق. ولكن مغيضة مع البداية اجواء الكيلومتر الاخير، الكيل الخطير، الكيلو اللي ما بعده كيلو الا الناموس والانتصار. البداية غيرت أسيل، انتزعت أسيل هنا المركز الأول في هذا الانطلاق مع أيضا أسيل أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي من يقدم لنا أسيل، بينما شعار الجربوعي يقدم لنا مشهورة مع المركز الثاني في هذا الانطلاق عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري. ووصول من شعار النعيمي يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة من خلال تواجد العنود فهد بن حصين بن فهد الرمزاني النعيمي. ولكن شوف اللي وصلت، شوف اللي وصلت
وصلت هوايل علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك، أول نداء أيضا شعار بن دلموك في هذا المسار، لكن السبيعي مع أسيل أحمد بن علي بن راشد آل عبد الله السبيعي مع شوط الختام مع السبيعي في هذا الانطلاق والمسار المميز والجميل. الله يا أسيل مع البداية مع الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة. سلام أسيل، سلام السبيعي، سلام على هذا الأداء المميز والجميل. شوط الختام يتسجل مع أسيل، يتسجل مع السبيعي. سلمة يمينك على هذا الأداء المميز والجميل، تهانينا. والناموس المركز الثاني، وصلت هوايل علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المركز الثالث. مشهورة عبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري المركز الرابع. وصلت مشاهدينا الكرام العنود فهد بن حصين بن فهد الرمزان النعيمي المركز الخامس كان الوصول من الذيبة علي بن محمد بن علي الفهيدة المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا شوط الختام، ولكن حضرت أسيل بحضور الكبار، وأهدت أيضا أحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي هذا الفوز وهذا الانتصار. 9 دقائق 19 ثانية 16 جزء من الثاني. تهانينا والناموس لأحمد بن علي بن راشد العبد الله السبيعي على هذا الفوز وهذا الانتصار المركز الثاني. ووصلت هوايل مفاجاتنا مع الأمتار الأخيرة 9 دقائق 20 ثانية 4 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس علي بن فرج بن حمد بن ناصر بن دلموك المري. بينما المركز الثالث كان الوصول من مشهورة توقيتها الزمن 9 دقائق 21 54 جزء من الثانية. تهانينا والناموس لعبد العزيز بن محمد بن هادي الجربوعي المري. هكذا مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل وصلنا إلى ختام هذه الفترة الصباحية المميزة التي دارت على مدى أيضا 23 شوط في هذا الصباح المميز. مشاهدينا الكرام متابعينا الأفاضل يسرنا أن نستعرض أيضا أمامكم هذه الصفحة التي أيضا تظهر على شاشة قناة الريان الفضائية. نذكر بصاحبة الشوط الأول الرئيسي في صباح هذا اليوم، هي فزعة من حضرت مع الشوط الأول الرئيسي للإنتاج الإذاع خليفة بن علي بن حمد العطية من قدم لنا أيضا فزعة، والتهاني للمضمر أيضا صالح بن زويد اليحافي من قدم لنا فزعة مع الشوط الأول الرئيسي. تهانينا والناموس. بينما الشوط الأول الرئيسي القعدان الإذاع حضر ضرغام بنفس الشعار ونفس المالك خليفة بن علي بن حمد العطية. تهانينا والناموس على هذا التميز الصباحي في هذا اليوم. أيضا مشاهدينا الكرام صاحبة التوقيت الأفضل والأميز هي فزعة صاحبة الشوط الأول الرئيسي لخليفة بن علي بن حمد العطية. توقيت زمني وقدر 9 دقائق 8 ثواني 26 جزء من الثاني. تهانينا والناموس العطية على هذا الفوز وهذا التميز الصباحي. إذا مشاهدينا الكرام وصلنا إلى الختام. تقبلوا تحياتي وتحيات طاقم العمل الفني والمخرج أحمد الحمادي، على أمل اللقاء بكم في الفترة المسائية مع الرموز الفضية والجوائز العينية القيمة. إلى ذلك الحين نترككم بحفظ من الله تعالى ورعايته.